كلهم. اوكي. يعني ده طب كده حضرتك هتعمل شير للشاشة؟ ثواني كده هعمل لها دلوقتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرفنا وسعدنا وجود الدكتور أحمد راشد في محاضرة عن بناء حضارة. دكتور أحمد يحيى راشد مدير مؤسس معهد حقوق حضارة بأمريكا، والأستاذ بكلية الهندسة قسم العمارة بالجامعة البريطانية في مصر، ومؤسس مركز فاروق الباز للاستدامة ودراسات المستقبل، ورئيس قسم العمارة الأسبق بجامعة المنصورة والجامعة البريطانية في مصر، والباحث الرئيسي للمبادرة القومية حقوق حضارة لبناء حضارة بدعم ورعاية أكاديمية البحث العلمي والتكنولوجي. وإن شاء الله هيكلمنا النهاردة عن علم السيفيولوجي اللي هو علم تأصيل الحضارات. اتفضل يا دكتور، متشوقين إن احنا نسمع حضرتك. والله انا المشتاق اكتر طبعا خلينا بقى نعمل الشيرنج. نقلل الصورة دي شوية. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا ما ركزتش مين اللي حاضر ومين مش حاضر، كان نفسي ابص عليهم بس يعني في ناس يعني اعزاء كتير، فبس ابص كده ايه ابقى عارف. آه، دكتور هبة محروس، في شباب طبعا يمكن ما اعرفوش. آه، في الدكتور يعني ايه. طيب خلينا دكتور أسامة طبعا. تمام. طيب، القصة بادية ازاي بقى؟ يعني احنا ان شاء الله لو ربنا ادانا عمر احنا هنعمل قصة عايزين يبقى ليها بداية وليها استدامة. الاستدامة دي مهمة جدا يعني. فموضوع بناة الحضارة جه ازاي؟ يعني اللقاء النهاردة اللي احنا فيه ده جه ازاي؟ دكتور عمر ارسل لي، او باشمهندس عمر ارسل لي اللقاء اللي كان الناس الاسبوع اللي فات حاضرينه مع العالم الجليل فاروق الباز. ويمكن الواحد في حياته كده هو في استمراره بيبقى عنده بعض الملفات اللي هو ماشي بيها إلى الآن، وبيسأل نفسه كل مرة. أوكي، أنتوا الصوت راح منكم شوية صح؟ معرفش عمل ميوت ليه. اه، راح ثواني بس. طيب ماشي. مرة تانية الواحد بيقول إن هو الواحد أصلا بيبقى عنده ملفات عايش بيها ومش عارف هو هيستديم فيها قد إيه، بس هل هي تستحق إن الواحد يعيد لها الرؤية والاعتبار، ولا نكتفي باللي بنكمل فيه ونسعى ويبقى اللي هيحصل هيحصل. فموضوع بنات حضارة ده لما جه الباشمهندس عمر وهو بيتكلم معايا قلت له أنا في الملف ده أنت شغال فيه. أنت كنت شغال في ملف حقوق حضارة لبناء حضارة، بس في كتاب، في ملف اسمه بناة الحضارة لبناء حضارة. الحضارة نفسها عمرها ما هتبقى حضارة إلا لو أوجدت الناس اللي فاهمين إن هم بيعملوا حضارة، ولازم دول يتم تأسيسهم. هو مش هيجي بالصدفة القدرية. وتراكم الزمن وتراكم الخبرات وتراكم العلم وتراكم الأحداث هو اللي بيخلي بناة الحضارة دول هم الأساس. يعني العنصر البشري أو الطاقة اللي موجودة عند البشر هي الأساس. التوجهات بنسميها الموتيفز. غير كده لن يحدث أي تقدم، لن يحدث أي شيء. الموضوع مش مجرد إن إحنا بنقول إيه هنبني حضارة ونستلف حضارة من حضارة من ناس أخرى أو مكان آخر أو نعمل شوية مباني. لا، ده لو مفيش بني آدم إنسان هو اللي هيبنيها، فاللي بيجي بالسهل بيروح بالسهل. اللي بيتبني ببني ادمين وحضاره بيستديم وبيبقى حضاره. مفهوم الحضاره يمكن دلوقتي الواحد عشان بيتكلم فيه ودايما بيتكلم على كلمه حقوق حضاره، ودي هضطر ان انا لازم ان احنا هنحاول نتكلم موضوع بناة الحضاره. هي لقاء النهارده ابتدائي. هل هيبقى ليه معنى او ما يبقالوش معنى؟ انتوا اللي هتقرروا مش انا اللي هقرر. هل احنا نستحق ان احنا نكمل مع بعض مشاوير في الموضوع ده، ولا هي كلمتين هنقولهم نمصمص شفايفنا وبعدين ممكن تتسأل أسئلة
وانا اجاوب، بنحطها في الريكورد. هل ده هيستفيد في اي حد فينا فيه؟ ده السؤال التاني اللي لازم نسأله. الحاجة التالتة، كويس، هل انتوا عايزين فعلا الحدث النهارده يمشي ازاي؟ يعني انا ممكن عندي مليون سيناريو، ممكن اتكلم 5 دقائق وممكن اتكلم 50 يوم. وده اللي كان حاططني في بعض الحيرة. العدد هيبقى كام؟ خلفيته ايه؟ هو عايز ايه؟ هل هو عنده فضول؟ طب اختلاف في اساتذه زملاء اعزاء وفي شباب، هنوصل مع بعض الحاجه ولا مش هنوصل لبعض حاجه؟ فهي مجموعه حيره. باشمهندس عمر فعليا له انشطه وله كورسات وله دورات، ومعروف على مستوى دلوقتي المنطقه، وهو اللي بدأ يفكر في الموضوع ده. فبيحصل فعلا بناة الحضاره في المجموعات دي، في مجموعات موجوده. طب ازاي بقى المجموعات دي هنبتدي نفكر مع بعض وندور عليها؟ حيرة. ولازم تعرفوا دايما ان الحضارة وليدة التحدي. يعني مفيش حضارة بتتولد الا لو كان في تحدي هو اللي بيجبرك على انك انت تنتج الحضارة. وحضارة وليدة التحدي دي بتبقى عايزة الواعي قبل الساعي. يعني مش في ناس بتسعى طول النهار، الناس بتسعى، بس لازم تبقى واعية هي بتعمل ايه امتى ازاي. في فترات سابقة، والواحد الحمد لله دلوقتي ربنا ادانا من الخبرات، ان انا دايما حتى اقول انا لسه بتعلم، ولكن في نفس الوقت في مراحل، في لقاءات، في نقاط، في خطوات تمت. فانت لازم اولا وانت بتتحرك للمستقبل او بتتحرك في خطوات تانية تبقى تعي ان في خطوات بتحاول مش تستعيدها. تسأل نفسك هي احنا وقفنا ليه هنا؟ هي الطاقة بتاعتنا وقفت ليه؟ هل مثلا لما كنا بنشتغل زمان وبنفكر في بناة الحضارة كانت عشان الدرجات؟ هل عشان الفضاء؟ هل علشان احنا يعني عندنا تحديات؟ ففي تساؤلات. الدكتور فاروق باز كان مرحلة من المراحل اللي الواحد اجتهد على مستويات متعددة وإلى الآن إن أتفهمها وأبقى وأنا بفكر فيها أحاول أكون متوازن بين أن أكون متفهمها وليس متحيز ليها، التحيز الأحمق. والكلام ده لأن إحنا كلنا وإحنا بنفكر نبني مصر، الدكتور فاروق باز بيقول طرح ممر التنمية والتعمير، فألاقي رشدي سعيد بيتعارض، ألاقي الدكتور العظيم، كويس، الدكتور العظيم عبد الفتاح القصاص يقعد معايا ويقول لي لا ما تبقاش يعني ايه متحيز. الاقي ناس مع، الاقي ناس ضد، وانا اقول لهم يا جماعه هي القضيه مش قضيه انت مع ولا ضد. في بعض الأحيان علماء الأمة هم اللي بيسببوا لإحباطات الأجيال اللي بعديها. انتوا لما بتختلفوا بينكم ومن بعض ده بيسبب لكل الناس حيرة، وناس هتبقى بتهتم باسم وهي مش فاهمة المحتوى، وناس تانية هتهتم باسم ودون المحتوى. فاللي مطلوب علشان الأمر يبقى سعيد اللي بيبقى بيبحث عن علم إنك تبقى محايد قدر الإمكان وأنت بتطرح قضيتك، وتسمح للآخر إنه يفهم، فتبقى حالة فهم. أنا خريج جامعة أسيوط، عشان بس الناس تبقى إيه، برضو الناس أول مرة تسمعك وهتبقى ممكن صوتي مش عاجبها وممكن تعرفكش. فاتخرجت سنة 84، يعني إحنا النهاردة بنتكلم على 40 سنة. المؤسسة اللي اتعلمت فيها مؤسسة محترمة جدا وأساتذة محترمين جدا، بس من الحاجات اللي علموها لي في بداية التعليم وأنا طالب إن حسن فتحي مخرف. حسن فتحي في الوقت اللي الناس طلعت فيه في القمر هو لسه بيفكر وبيلعب في الطين. حسن فتحي خدت أنا موقف انطباعي سلبي جدا وأنا طالب، ولما اتخرجت وبدأت أدرس حسن فتحي، رسالة الدكتوراه بتاعتي في مفهوم حسن فتحي كنت بتكلم فيه على البروسيس قبل البرودكت. حسن فتحي كمفهوم تنموي قبل ما يكون نتاج عمراني ومعماري. طريقة التفكير بتاعته
بس خدت مني وقت. يمكن لو كان اتعلمت من اساتذتي في جامعتي ان اكون محايد، كان ممكن تختصر ليا مسافات وفرص. لان انا لما نزلت من اسيوط لمصر سنه 84 باخد الجيش وبدات ابتدي احتك، لما كان حد صديق يقول لي تعالى نروح لحسن فتحي، اقول له حسن فتحي مين يا عم؟ ده ناس وصلت للقمر وهو لسه بيلعب في الطين. جات لي فرصه واثنين وثلاثه وما رحتش قعدت معاه. وكل مره يا اما تيجي حج كده. اول ما رحت اخر دكتوراه في انجلترا، هو توفى سنه 89، وانا كنت بدات اتفهم حسن فتحي عشان الماجستير بتاعتي برضو كانت بتتكلم عن الاقصر. ففي اول مره رحت صليت في الجامع بتاع الجورنه، بدات احس ان في مفهوم تاني خالص غير اللي انا اتعلمته او اللي نقل ليا في وقت ما بصوره سلبيه. لما يبقى درجه الحراره في شهر 7 فعلا تتعدى ال50 وال60، فتدخل في مسجد بدون أي شيء فتحس إنك قادر تصلي وعندك السكينة والهدوء، تعرف لا ده في عمارة مختلفة طرحت وطبقت ونتج عنها منتج. بس لما رحت انجلترا سنة 89 وكان هو توفى سنة 90، قصدي سنة 90 وهو توفى 89، كان هو خد معماري العالم سنة 89. فأول حاجة اتطلبت مني إن أعمل برزنتيشن عن حسن فتحي. مش زي دلوقتي بقى، وخصوصا اليومين دول مع الشات جي بي تي ولا جي تي بي ولا الكلام الفاضي اللي احنا دلوقتي هنعيشه. لا، احنا كنا عشان نعمل حاجة تبعت جواب وحد يرد عليك وتدخل المكتبة وتقعد تدرس وتتدارس، وعشان تلاقي صورة وعشان تدور على بحث ممكن ياخد منك شهر إعداد عشان تعمل البرزنتيشن اللي هي كانت ممكن تبقى ربع ساعة. بس ده كان الزمن بتاعك. يبقى لازم ندرك الزمن، إن كل شوية هيديك بعض الفضائل وممكن يسحب منك كثير من النضال. الحياة كده، لتكتسب نعمة هتفقد نعم، ده معروف. قعدت مع الدكتور عبد الفتاح القصاص وأنا بحضر المؤتمر اللي خاص بالمدن المتوسطة المستقبلية المستدامة سنة 2010، بتوصية من أستاذ دكتور أحمد حمزة اللي كان رئيس جامعة المنصورة ثم رئيس الجامعة البريطانية. في أول لحظة قعدت معاه قال لي أنت بقى يا سيدي المتحيز لفاروق الباز؟ قلت له والله مش متحيز. قال لي طيب، المقترح بتاعه ينقصه 1 2 3 4. فقلت له طيب أنا ممكن أسأل حضرتك سؤال؟ قال لي إيه؟ قلت له هل اللي طرحه الدكتور فاروق الباز يمكن مع العلم في المستقبل إن نلاقي إجابات للنواقص اللي حضرتك تطرحها؟ قال لي ربما. قلت له طيب، يبقى هنا ما اقدرش ارفضه وما اقدرش اقبله. انا ابتدي اجتهد انا وجيلي في ان احنا ندور على الحل والحلول اللي ممكن تخليه في الاخر جمله مفيده. قال لي هو ده مفهومك؟ قلت له لا، عندي مفهوم تاني. قال لي ايه؟ قلت له ليه العلماء لما بيختلفوا بيسببوا لنا نوع من انواع الارتباك؟ وانت كنت قائل، هو كان قال كلمه بقى سنه 2008 وانا لا انساها وهو بيتكلم على الاحتباس الحراري. انا ليه ذكرت الدكتور عبد الفتاح القصاص؟ عشان احنا النهارده عايشين في حاجه اسمها الكوب 28 في دبي. الكوب 28 ده بيتكلم على التغير المناخي. الدكتور عبد الفتاح القصاص والدكتور مصطفى طلبه، ودول 2 مصريين في الامم المتحده، هم كانوا من المرجعيات الاساسيه اللي اتكلمت على التغير المناخي، بس في وقتها كان اسمه الاحتباس الحراري. فهو كان بيتكلم وبينذر وبيقول لازم نراعي 1 2 3 4، اللي هو الناس النهارده عاملين مؤتمر وبتتكلم محدش بيذكرهم ومحدش هيذكرني ويمكن محدش. بس الفكرة انك انت لازم لما تكون سمعت جملة قالها راجل عالم جليل لازم تنقلها لشباب. انا ما اعرفش هم شايفيني مش شايفيني مركزين معايا ولا مش مركزين معايا، ولكن الجملة اللي قالها لي او اللي قالها للمجتمع كله وهو بيحذر عن الاحداث اللي ممكن تحدث نتيجه سوء التصرف في التعامل مع البيئه سنه 2008، قال لك اتمنى ان اعيش في زمن لا يكون فيه راي العلم عند الساسه معارضه او عند صانع القرار معارضه. يعني هو الراجل قال جمله وكان سنه 90 سنه وبيحذر. قال لك اتمنى ان اعيش في زمن
لا يكون فيه رأي العلم عند صانع القرار معارضة. العلم ده أمر بتبتديه بفرضيات وبتحاول تثبتها، وممكن ينتج منها ما انت بدأت بطرح فيطلع فكرة تانية خالص من هذا الأمر. هو ده كمان اللي احنا عايزين نتعامل معاه في اللقاءات، إذا كان في لقاءات هنكمل بيها موضوع بناء الحضارة. أنا في كتاب حقوق حضارة وأنا هشرحه لكم بدأ إزاي وكده، لأن أنا لقيت إن عشان نبني بناء الحضارة إحنا عايزين نعمل الكتاب مع بعض. عندي مستندات بس ما عنديش الوقت اللي بيسمح إن أنا أقدر أعمل الكتاب. طب أنا قلت إيه؟ لو بدأنا نعمل سلسلة من الحلقات واللقاءات الخاصة ببناء الحضارة وهتبقى متسجلة ومتوثقة، ممكن نطلع الكتاب مع بعض. وممكن الجروبس دي كل واحد فينا يبقى بيدور على مساحة يحقق بيها الهدف. عشان كده ممكن تلاقوا كلمة عبد يسعى أنا ما بقولهاش افتراضيا، ولا أنا جات لي أكتر من وظيفة ممكن كنت أبقى في مناصب إدارية ومناصب عليا وقيادية، بس أنا عارف إمكانياتي. أنا ما ينفعش، أنا ما ينفعش أبقى رئيس جامعة، أنا ما ينفعش أبقى وزير. أنا عارف إن أنا ليا مساحات أقدر أتحرك فيها، ودي أهم خطوة، إن كل واحد يقدر يفكر هو ممكن يبقى ليه معنى أو ملوش معنى فين. فأنا لقيت إن موضوع إنك عبد يسعى ده بتحقق معاه بعض الكلام اللي موجود في المقدمة، بس في نفس الوقت أنت بتتحرك. أنا هتكلم النهاردة بما يرضي الله برزق الكلمة، وقلت النهاردة أتمنى أن يكون هناك رزق من يسمع. وانتظر من يومين، يعني النهاردة يوم الأحد، يوم الخميس أنا كنت في معية علماء أجلاء في حدث بيتم فيه تكريم معماري عظيم جدا، معماري عصام صفي الدين، وهو فعليا عامل تأصيل لكل ما يتعلق بالعمارة الشعبية في مصر. راجل ربنا يديله الصحة والعافية، أستاذ الأساتذة من العلماء الأجلاء. وأنا موجود هناك قابلتني دكتورة عزيزة، كانت في يوم من الأيام سنة 2006 في مشروع التخرج بتاعها، هي ومجموعة من الأعزاء دلوقتي اللي بقوا واخدين دكتوراه. وكانت موجودة هي والطلاب بتوعها، فجت قالت لهم ده الدكتور أحمد راشد اللي أنا بكلمكم عليه. أنا بصراحة أنا ما أعرفهمش، بس هي اللقاء اللي تم والشباب اللي هم جايين من المنصورة مع أستاذة علم وشباب بيدوروا على انهم يسمعوا كلمة علم، هيتفسحوا، ممكن يروحوا يتعشوا هنا، ممكن يخرجوا هنا، موجودين في الأوبرا، بس أكيد كل واحد فيهم وهو جاي وضارب هذا المشوار مع قيادة بتحاول إنها تبني أجيال. فده كان بالنسبة لي، وهي بتقول لهم هو أصل الدكتور أحمد هو اللي كان بيقول لنا الطريقة دي، فأنا بحاول إن أنا أطبقها. أنا بصراحة ممكن يكون في حد منهم حاضر النهاردة، بس هو ده الرزق اللي أنت بتدور عليه. على مستوى التاني، حاليا في الكوب 28 أنا كنت مجتهد إن بحاول أخلي من خلال حقوق حضارة لبناء حضارة، ومن خلال المفاهيم اللي موجودة فيها، إن يبقى عندنا ملفات بنظام GIS لقضايا أساسية في مصر بتحاول تاخد هذا المفهوم وتربط بين التغير المناخي وحقوق حضارة والتنمية المستدامة في المعايير ال17 بتاعت الأمم المتحدة. ولما بتكلم عن الموضوع ده بقول ما هياش كوب 28، ده من كوب 28 للكوب 48 عشان تحقق فعلا، بدل ما تبقى اسمها التنمية المستدامة احنا بنخليها التنمية المستدانة، لان احنا ما بنفكرش غير تحت رجلينا. وبدأت أطرح هذه المشروعات دي موجودة، بس هذه المشروعات دي أفكار عايزة نكون طاقات نحاول نترجمها. ده اللي كنا بنعمله زمان في جامعة المنصورة، وحاولت في اجتهادات في الجامعة البريطانية، وحاولت في لقاءات، وكان في مؤتمر واثنين وثلاثة ومسابقة واثنين وثلاثة، بس الكلام ده بقى رصيد. هل لو حاولنا نقراه ونوثقه ونشوف نقط الضعف ونقط القوة ونبتدي نستعيد الأحداث، هل ده ممكن يفيدنا في المرحلة الجاية؟ المشكلة إن في وقت كانت فيه فرصة، زي النهاردة ما هي فرصة، بس في فرصة كانت الدنيا لسه
فاضيه خالص والحاجه ضروره والامر ممكن يتم بصوره بيبقى العلم والبحث العلمي والسيناريوهات تحدث، وفي النهارده حدث بيفرض علينا دلوقتي انك لا، في حاجات حصلت مش ممكن تتجاهلها، ولكن لا يزال تعاني فعليا من ان البشر اللي ممكن يحققوا الاستدامه بتاعتها ما تحطوش في بنائها واعدادها. لما تيجوا انتوا النهارده هيتفرض عليكم عمران او عماره او افكار بتاعت الجيل اللي قبليكم بدون ما انتوا يكونوا ليكم دخل، مش هتقدروا تتعاملوا معاه، او لو تعاملتوا معاه هتعدلوه، ولو عدلتوه هيبقى ويست اوف تايم ويست اوف ماني. يعني بمعنى ايه؟ لو كل واحد فيكم معاه الموبايل بتاعه دلوقتي بص فيه، فما ينفعش الموبايل الاولاني اللي كان من 10 سنين هو نفس الموبايل اللي انت تقدر تستخدمه، ولا اللابتوب اللي انت النهارده بتستعمله هو نفس الكمبيوتر اللي كان موجود. والنهارده لما نقول ان فلوبي ديسك فما ينفعش، لازم يبقى فيه فلاشه. فهو في الوقت، في القضايا، كل دقيقه بيحصل تقنيه وعلم بيضيف للمنظومه اللي احنا عايشينها. فلو انا النهارده عملت عمران، احدث عمران سنه 2023، بعد 10 سنين هيبقى عبء ومش هيبقى هو ده الاحتياج، وفي حين ان انا مش محتاجه فعليا النهارده. فكان ممكن يتم بسيناريوهات قبل ما يتم التنفيذ. بس دي كانت محتاجه ايه؟ فانت لازم تفكر دلوقتي انك انت بتحاول تفكر في الموضوع ده على مستويين. مستوى من التوب داون، اللي هو بتحاول تطرح الافكار بتاعتك بمؤتمرات وبندوات وباسلوب دون خلاف، لانك انت مش عايز تقول يعني ان ممكن يكونوا هم الصح وانت غلط، عشان انا قبل كده قلت لكم ان في ناس كتيره بتقول حاجات ممكن تبقى صح غلط. ممكن السيناريو اللي خاص بممر التنميه والتعمير ده يبقى افضل سيناريو لمصر، وممكن يبقى اسوأ. الكلام ده مش انا وانت اللي هنقوله، اللي هيقولوا ايه؟ العلم والدراسات والافكار. بس لازم تبقى مفعول به ولا تبقى فاعل. البوتوم اب بقى ده الفاعل. يعني انتوا النهارده العدد وصل ل 44. ال 44 دول هيتقسموا ل 10% ممكن يستمروا في المشوار، 30 40% ممكن يكونوا عايزين يستمروا بس الظروف مش هتسمح لهم، و40% مش هيكونوا موجودين تاني. ده معروف، نسبة دايما الواحد بيتحرك فيها كده. اللي بيخلي الواحد يكمل او مش بيكمل هو شايف نفسه في الموضوع ده ولا مش شايف نفسه في الموضوع ده. الكلام ده انت مش بتقوله لمجرد ان انا احط ايجابيات ولا سلبيات، لا، انا بطلب دلوقتي من الباشمهندس عمر ان ملف بنات الحضاره هو اللي يكون بيفكر يديره، مش انا اللي هديره. انا هقدر احاول ان احنا نفكر مع بعض في البازل بتاعتها ازاي نحققها. هتبقى في خبرات، هتبقى في تجارب، بس بعد كده ان احنا نحولها لملفات ونستعين بافكار الشباب ونبتدي نفكر ازاي ان احنا نبني بنات الحضاره دول. الاليات، مشروع التخرج مثلا، كيف يكون مشروع التخرج ده هو مثلا النقطه المركزيه اللي ممكن يتبني بيها الشعب والدنيا في المستقبل، في كل التخصصات يا جماعه، مش في العماره، لا، ده في البيزنس وفي الطب وفي الصيدله. في بيبقى عندك دايما ملفات بتبقى هي دي اللي بتبني بيها البني ادم وتتخرج بيها. مش عايز اقول كلام نظري كتير، بس عايز اقول لكم ادي التجربه اللي ممكن تعملها. وادي ممر التنميه والتعمير لما نزل كتاب في 2006 ده اللي اتخرجت بيه الاء. كان قبليها احنا عندنا تجربه جميله جدا في جامعه المنصوره، كانت محاور تنمويه وتتفاعل بمشروعات معماريه. كان قبليها في شويه دراسات الواحد اصلا كان مجتهد فيها، فما كانتش بالنسبه لنا امر. والكتاب ده لما نزل، دكتور فاروق باز كان اول مره التقي بيه، قال لي لا، لازم تيجي تحضر حفل التوقيع في كتاب لطلاب جامعه المنصوره وفي كتاب ليك شخصي. كنت سعيد جدا. ولما اتكلم على المبادرات العلميه في الكتاب نفسه، اتكلم على قيام الطلاب في جامعه المنصوره بالعمل الامثل، وازاي انه كان في مشروع التخرج، وازاي الدكتور احمد راشد، الكلام ده كنا بنتكلم في 2004 2005، واتكلم في التلفزيون في الموضوع ده وعلى مستويات متعدده. لحد دلوقتي انا حواري ومن يومين مع الدكتور فاروق الباز ان احنا لسه شغالين في الموضوع ده. ده رد على السؤال بقى لما كانت اللقاء اللي بعته لي عمر، وهو بيسأل
الناس بتسأل الدكتور فاروق الباز وهو بيتكلم على رؤية واستراتيجية، هي فين حنفية المية؟ واحنا عايزين نعمل مثلا نتكلم مع السلطة والقيادة. هو انا عارف ده اللي في ذهن كل واحد بيطرحه كده، لكن لا، احنا ممكن نبقى اعمق من كده ونتكلم بالموضوع بطريقة فيه عمق. عشان اوصل للكلام ده انا هستأذنكم ان انا هاخدكم لرحلة حقوق حضارة لبناء حضارة، واصريت ان اول مرة بدل ما اقول لك اقرا الكتاب هقرا معاك الكتاب، عشان بعد كده لما نيجي نكمل في الملف اللي عايز يكمل او ما يكملش يبقى عارف على الاقل احنا بنتكلم في ايه. حقوق حضارة دي ماشي مشوار، اصبح كلمة حقوق حضارة زي حقوق الانسان، زي حقوق الملكية الفكرية، هتاخد من الزمن أزمنة لحد ما تقرر في العالم كله يعرفها، بس هي حاليا دلوقتي بقت متواجدة. الكتاب اللي عندكم ده مبادرة وطنية بدعم ورعاية أكاديمية البحث العلمي لمفهوم علمي مؤكد بقى اسمه حقوق حضارة. بناء الحضارة ده هدف كان موجود في الأمر. بناء الحضارة فين؟ انتوا بناء الحضارة أو مثلكم، يعني في زيكم أجيال هنوصل لهم، بس مش هينفع ان انا اللي اوصل كل حاجه، فلازم تطلع من عندكم. في المرحله اللي الواحد بقى فيها دلوقتي بقى بيتكلم ايه؟ انك انت لما بتيجي تتكلم صنع قرار او بتتكلم مع الدكتور فاروق باز او بتتكلم معايا، لازم نفكر ان احنا خلاص هيبقى لازم نسلم لاجيال بعدينا، والاجيال اللي بعدينا هي اللي تبقى فاهمه وهي اللي تقدر تشتغل في الامر، مش بحملها المسؤوليه، لا انا بديها كل ما يمكن هي تتساءل فيه في المستقبل اجيبه منين. فهنيجي بقى نسال نفسنا سؤال، عشان تعرف مصر دي وتبنيها محتاج يبقى المرجعيات بتاعتك ايه؟ هنلاقي من اهم المرجعيات ويمكن اهم مرجع انك لازم تكون فاهم جمال حمدان. والمرجع الثاني اللي لازم تبتدي عشان تبني فيه او تبقى ملم بيه لازم كتاب وصف مصر. دول مرجعيتين، وفي طبعا حاجات تانية كتير، بس انا بقول دول مرجعيتين بتسمعهم كتير بس محدش بيقعد او بيحاول نقراه مع بعض نتداوله مع بعض. يمكن دي اللقطة اللي حصلت في بداية ارتباطي بجامعة المنصورة بعد ما رجعت من الإمارات سنة 2004 2005. دخلت قلت لمجموعة من الشباب نفس الكلام اللي أنا بقوله لكم دلوقتي، اللي هو الكلام النظري، إن إحنا عايزين نتكلم على إيه؟ جمال حمدان. قلت الكلام ده عشان طلبت منهم إن إحنا هنبتدي مشروع التخرج، إن إحنا هنقسم مصر لمحاور تنموية ونفعلها بمشروعات معمارية. طب يعني إيه الكلام ده؟ يعني هنقسم مصر على مستويات مناطق، ما كانش يعني ايه يعني محافظة مثلا محافظة أسيوط، هل هي تنفع محافظة أسيوط ونعمل فيها تنمية، ولا لازم يبقى فيها محور فناخد إن يبقى فيه جزء في البحر الأحمر وجزء في الصحراء؟ ودي فكرة كان حتى بعد كده خدوها يعني ناس وعمل بيهم كتب وعمل بيهم دراسات وقالوا هيعيدوا فالطرح ده لازم يطلع من مجموعات هي اللي تفكر لو هنقسم مصر بطريقة مختلفة هنقسمها إزاي. هو نفس اللي فكر فيه الدكتور فاروق، بس بعديها بسنه اتعرفت عليه، بس انا بقول لك قبليها بسنه انا ما كنتش عندي مرجعيه، انا وظفت بعد كده السنه اللي بعديها لما الدكتور فاروق باز اتكلم فبقى في ارتباط، لكن قبليها ما كانش عندي، لكن كان عندي الفكره. فلما جيت اقولها للشباب الشباب كلهم بصوا لي كده، فقلت لهم يعني هنجيب المراجع منين يا دكتور؟ قلت لهم يا سيدي على الاقل جمال حمدان. قلت كده وحسيت انهم كلهم بيبصوا لي بنوع من انواع الايه، التعجب شويه. فسالت السؤال الثاني، حد فيكم ما يعرفش جمال حمدان؟ ما حدش بيرد. سالت السؤال، حد فيكم يعرف جمال حمدان؟ ما حدش بيرد. طلعت الدفعه، ودي من اعظم الدفعات اللي الواحد درسها في حياته، 120 واحد، ولا واحد فيهم يعرف جمال حمدان، ولا واحد سمع عنه. اللي قال لي جمال عبد الحميد، واللي قال لي جمال عبد الناصر، لكن جمال حمدان ما حدش كان قراه، ما حدش كان فهمه. انا وقفت كل حاجه في وقتها، قلت لهم بصوا مش لازم تتخرجوا، بس على الاقل تبقوا عرفتوا جمال حمدان. طب مين جمال حمدان؟ كان في عندي شاب من الشباب قلت له ادي الاربع اجزاء بيتباعوا ب 140 جنيه، خد ادي 140 جنيه وتجيبهم لي الاسبوع الجاي. جابهم لي الاسبوع الجاي، قعدت قسمت 120 طالب بحيث ان كل واحد
هيبقى في جروب في الكتاب 4 أجزاء، وكل جزء ياخده حد ويبتدي يبقى مايسترو يدير الآخرين، والمايسترو اللي بيدير الآخرين ده يبتدي يشرحوا الكتاب مع بعضهم. طلعت سيناريوهات متعددة. الكتاب كل أسبوع بقى 30 واحد بيطلعوا بيتكلموا على الكتاب، بيسلموه صفحة صفحة. بس في خلال 3-4 أسابيع كان كل الدفعة عارفة يعني إيه جمال حمدان كريفرنس. كنت بدرس تاريخ ونظريات العمارة في أولى، فقلت طب أنا هقعد أستنى لما يطلعوا في سنة رابعة وبعدين أجي أقول لهم جمال حمدان فمحدش فيهم يبقى عارفه؟ طب والله لا، وقف التاريخ والنظريات وخليهم يبتدوا يشتغلوا جمال حمدان من دلوقتي. أنا هفرجكم حاجة ده من التاريخ يعني، عشان ممكن أحكي لكم الحكاية فأنتم ممكن تستغربوها، بس أنا يهمني إن كنتوا تشوفوا المنتج ده. يعني إيه اللي هو اللي أنا بقول لكم عليه ده بتاع جمال حمدان ده، كويس؟ وواحد تاني هتشوفوه مهم. لا ده مش هو ده دلوقتي، ثواني أنا عايز أطلع جمال حمدان من وسط الملفات، معلش دقيقة واحدة. دقيقة واحدة. أنا بس بفتحه، اتفتح كده. طيب نرجع نشير تاني. شايفين الباوربوينت دي وصلت ولا مش واصلة؟ بانت ولا ما بانتش؟ يا شباب بسأل حد زهرة يا عشان. دكتور. ها؟ زهرة جمال طيب. حمدان. جمال حمدان قراءات دفعة سنة 2004 2005، قسم العمارة جامعة المنصورة. ده أول واحد بعد الغلاف. شهاب بدأ ياخد مجموعة من الصفحات ويبتدي يدرسها ويقولها ويشرحها لينا كلنا، خلاص، من الصفحة كذا للصفحة كذا عرب. بعديها جيهان عبد المقصود من صفحة 32 ل 64، ما هو مش بعدد الصفحات قد ما هي الموضوعات، وبدأت تشرح لنا من كتاب جمال حمدان عن مصر في التعريف، ايه هو الأقاليم وايه الموضوع وايه الحاجات اللي موجودة والضوابط. رشا رمضان من صفحة 64 ل 94، السكان المدن. اللي عايز اقول لكم ان كل مجموعة ماشي خدت وشرحت ونطقت وسهلت لزمايلها. فالكتاب اللي ممكن ياخد منك عمرك انك تقراه اتقرا في جلسة، والجلسة دي سمحت ان الكل بعد كده بقى عنده خلفية عن مصر وبيتكلم عليها بمنتهى الاحترام وبمنتهى الارتباط وبمنتهى القيمة. فبقى عندك مرجعية سندية لما تيجي تقول للشاب من دول احنا بنتكلم على مصر وبنتكلم على ان احنا نبني مصر، مين انت؟ لكن لو قلت له انا رصيدي جمال حمدان وده اللي انا عملته فيه وهو ده اللي اتكلمنا فيه وزميلي عمل كذا وزميلي عمل كذا، اصبح الكل في واحد، ما بقاش واحد لوحده، فاصبحنا فريق، اصبحنا تيم. اكيد لما كانوا بيعملوا الموضوع ده في منهم اللي اعتبر ان ايه هو ده واحنا مالنا، وفي منهم اللي تجاوب. بس كان في منتج. كان عندي 4 مجموعات، كل مجموعة قالوا الكلام بطريقتهم وعملوا البرزنتيشن بطريقتهم ووصلوا لنا المسج بطريقتهم. بقت في طرفة كده، طرفة من النكت في توقيتها سنة 2004 2005. كل واحد في المنصورة يعدي على التاني يقول له قريت جمال حمدان، قريت جمال حمدان، لأنها عملت وهج. بس كانت نقلة نوعية الواحد بيعتز بيها وبيفتخر بيها، وبقى مفيش قبول بعد كده للطلبه اللي جايه سنه الدفعه اللي بعديها واللي بعد اللي بعديها واللي بعد اللي بعديها الا لازم يكون جمال حمدان ده في رصيده التلقائي ومن غير افتعال ومن غير ما تتحمل. بس انت بقى عندك رصيد من بنات الحضاره اللي هم فاهمين احنا بنتكلم على ايه وبيشتغلوا عليه. بنتكلم على انشطار زحف العزب، القريه والعزبه. انت لو حبيت تقول لحد ده، واحدة بتطلع وبتشرحه وتعمل بعض السكتشات، رحاب الدسوقي الكتاب اهو، الهكسوس كل منين والغارات والابيض وبتاع. ما انت عمرك ما هتقدر تعمل حاجة الا لو كان عندك رصيد، وهذا الرصيد كان موجود في اللي انتوا شفتوه ده، اللي انا لحد دلوقتي بعتبره من الكنوز اللي عندي.
اللي بتقول لا احنا ممكن نعمل حاجة مختلفة لها معنى ولها قيمة. ولو كان الحاجة الوحيدة اللي لحد دلوقتي الجروب بتاع 2004 و2005 لما عملنا جروب وبدأنا نتواصل، وهجيب واحد واثنين منهم في مرات جاية لو اشتغلنا في بلاد الحضارة، أنا ما أعرفش هم بقوا بيشتغلوا فين وبتاع، بس هسيبهم يتحدثوا عن كيف أثر ذلك في بقية عمرهم، في فهمهم، في عمقهم، في اللي ممكن يكون اشتغل بيدرس في ممكن. أنا مرة كنت في محطة اسكندرية ولقيت واحد لابس ميري لا حاطط نجمة، بعدين ما عرفتوش، دكتور أحمد راح واخدني بالحضن بيقول لي أنا دلوقتي ضابط احتياط. أنا كنت قاعد في وسط كل اللي معايا متجندين وبحكي لهم على جمال حمدان وبحكي لهم على التجربه وبحكي لهم على اللي حضرتك كنت عملته وقلته لنا، وان احنا الاول تندرنا عليه، ولكن بعد كده بقيت بتكلم وانا حاسس النجمتين دول، النجمه اللي موجوده فوق كتفي دي، ان انا لواء، لان عارف اشرح والناس منتبهه وتقول لك طب وفي بجد في بجد في بجد. لما تلاقي مجموعه كده في ده جزء واحد من جمال حمدان اتكلم عن الريف واتكلم عن النوبه واتكلم كذا، بس مش واحد لوحده، لا المجموعات. ايمان السعودي دي معايا لحد دلوقتي، ايمان السعودي بتشتغل معايا في ملفات لحد النهارده. لما جت تتخرج عملت ابني ابنك وما تبنلوش، دي من الوتد اللي بتشغل معايا. احنا بكره حتى عندنا ميعاد مع مجله نور في مشروع بنحاول نعمله لحقوق حضاره لبناء حضاره. الى الان غابت شويه، رزقت بثلاث اولاد، لكن دايما بتبقى موجوده في الملف وفي الوضع وفي القيمه. ومشروع تخرجها كان ازاي ان احنا نربي الطفل بتاع توشكا بلعبه تبقى فيرتشوال في وقت الكلام ده سنه 2005، وطلع لها مقال في الجرايد وبتاع وحاجات زي كده. يعني ايه، وتقول لك دايما هو التعميق اللي حصل في بدايه خلاني لحد دلوقتي ما اقدرش اعمل غير لما اقرا الاستعمار الكلاسيكي واليوناني وبتاع. فاحنا بنتكلم على حقوق حضاره في مصر، فتلاقيها عندها الرصيد. الرصيد ده جاي منين؟ من جمال حمدان. ما هو مش انت كان دورك انك انت بتحاول توجه زي ما انا بحاول دلوقتي النهارده مع ال 45 اللي بقوا 46، ان احنا نفكر مع بعض هل ممكن ولا مش ممكن. فده الهدف. سارة عبد الحكيم برضو كانت اشتغلت برضو في حاجة برضو بنفس الحكاية. المهم النسخة الواحدة زي ما انتم شايفين كان فيها 1000 كلمة، 1000 صفحة، كل واحد بياخد وكل واحد بيحدد وكل واحد بينتج منه ايه، شيء مختلف بس له قيمة محترمة. ممكن نبص فيها مرة تانية، أو ممكن نفكر مرة تانية نجيب جمال حمدان ونقسمه بيننا وكل واحد يبقى ليه 20 صفحة و30 صفحة، لأنه هو مش قراية مرة، ده عايز عمق أكتر بكتير، بس في نفس الوقت عايز وقت وطاقة. وفي الآخر نسأل نفسنا هنستفيد منه ولا مش هنستفيد منه. كويس. سارة سامر دي دلوقتي في جامعة طنطا، برضو كل واحد من اللي اتذكر اسمهم دول لحد دلوقتي فيه بتواصل وبيبقوا سعداء انهم يتكلموا. لما يتكلموا مثلا على نهر النيل ويتكلموا على القناه المجدده وبعد اعاده الفتح وحرق وبتاع، ولا قناه السويس، الصراع بتاع النقل البحري، كل ده مرتبط بالنهارده. التجربه دي بحب ان انا اقولها ان في رصيد، بس في تجربه اجمل ويمكن تبقوا عارفينه، وهو يعني نجم دلوقتي من النجوم بتاعت الساحه. كويس. كان قريب جدا من سنة ولا اتنين برضو كنا في محاضرة في بيت المعمار. هو كان بيتكلم على التاريخ وأنا كنت بتكلم، بس هو كان بيتكلم على التاريخ اللي أنا درست تاريخ ونظريات، فهو النهاردة بقى أفضل مني وأعظم مني، وهو بيتناول في الموضوعات اللي بيتكلم فيها. بس ده كان مشروع تخرج، ده أول محاضرة زي ما أنا معاكم دلوقتي. أول محاضرة بيسأل نفسه، وهو ده 2007 2008، يعني لما اشتغلنا 2004 2005 انت شفته. احنا اشتغلنا بعد كده 2007 2008، كان في قبليها بعد كده 2005 2006 2006 2007. فهو ثالث رابع رحله في مشروعات التخرج. ده اللي كان لما كان في اعدادي، قصدي كان في اولى عماره، درس جمال حمدان في ماده التاريخ والنظريات. فهو النهارده لما بدات معاه في سنه رابعه ما بقتش محتاج ان انا اعيد القصه دي.
مين هو مينا مشيل؟ مينا مشيل دكتور النهارده في جامعه الجلاله وجامعه المنصوره، والناس كلها عارفاه ومرجعيه، وطلعت جابته مرتين ثلاثه منى الشاذلي. والواحد لما بيقعد معاه بيبقى سعيد جدا، لانه العماره عنده مش بصر، هو بصيره، وبيعلم الاجيال. يعني متفوق على، مفترض انه ممكن يبقى في نوع من انواع الايه، مش بقول العجز، ولكن الظروف الشخصيه اللي خلت البصر ينضب. بس ما منعوش ابدا ده، انه هو اللي بيبني دلوقتي اجيال. ولما احب اتناقش في شيء اتصل بمينا، ومينا يتصل بيا واسرته، وانا جد لاولاده او بناته. في نفس الوقت يعني انا كنت جاء في وقت اعرف والده ودرسته لما كان بيعمل دبلومه في جامعه المنصوره. العلاقه بتبقى علاقه اخوه وابوه وجدودوه. ما جدودوه دي جديده صح، جدودوه، بس في نفس الوقت هي ممتده الى الان. بص بقى في مشروعات التخرج، انت كنت ما بتاخدش حضور وغياب، انت كنت بتقول ايه؟ الحضور هو المحاضره اللي هتبعتها لي. كنت عامل لكل طالب ايميل، وعامل ايميل يجمع كل محاضرات مشروعات التخرج. وفي مشروعات التخرج ماشي، وهو بيتكلم كده، هو واقع هل يعقل؟ بيسأل سكان مصر وقتها كانوا 75% يعيشون في وادي النيل والدلتا، مش مستغلين مصر. هل يعقل كثافة سكان مصر تزداد بصورة مرعبة؟ المساحة التي تعيش فيها، إذا أين وكيف سيعيش الأجيال القادمة؟ خيال واقعي. حلم الكثير من علمائنا بفكرة غزو الصحراء، وإن كانت مدلول كلمة غزو يعطي معنى غير مقصود. عشان كده كنت بتصر تقول ساعات المنطوق والمدلول. كلمة غزو يعني إيه؟ إنك رايح تاخد خيرات مكان وترجع. لكن اللي هي اخطف واجري كنت بتعلمها بتقولها، بس أنت كنت بتقول لا، ده أنت لازم تعيش. إيه الفرق بين كلمة فتح الصحراء وبين غزو الصحراء؟ وهو ده اللي كنا بنتكلم. هل لازم كل المشروعات تبقى زراعة واستصلاح زراعي وبتاع، ولا هتبقى كل متر هتبنيه في الصحراء هتحفظ للأرض الزراعية قيمتها ورصيدها اللي بتقدمه لنا للأجيال الجاية؟ كلمة فاروق الباز والنظرية بتاعته بيفكر في مشروعات كده، التعامل مع الفكر. هنروح ازاي؟ هنروح، فاحنا بنتكلم انك انت مسؤول، وانت اللي هتروح، والفكره بتاعتك هتروح. هنروح فين كطلاب هندسه عماره؟ هل نستطيع تبني الفكره؟ ايه الرساله اللي ممكن يحققها؟ وقتها كان المشروع الاولاني كان محاور تنمويه مشروعات معماريه، المشروع الثاني كان اسمه ممر التنميه والتعمير، المشروع الثالث كان اسمها مصر يعني المشروع ده كان اسمه مصر الاخرى او مصر الموازيه. 4 سنوات، كل واحد بيدرس اللي قبليه، كل فكر بنحاول ندرس اللي وصلنا له في السيناريو بتاعه قبل ما نبتدي نتكلم. نبدأ بدراسة شخصية مصر لكيفية توقع مستقبلها. هو ده اللي كاتب المحاضرة، اتكلم على جمال حمدان في 4 أجزاء بدقة كاملة. كان الحلم اللي أنا بعمله لحد دلوقتي ما عرفتش أعمله، إزاي أنا أحول الكتاب بتاع جمال حمدان لجي اي اس سيستم. ممكن النهارده التكنولوجي بقى اللي بقى موجوده، اللي هو شات جي بي تي والحاجات دي، ممكن تساعدنا في كده. ممكن اللي كان صعب انك تعمله عشان لازم نقرا كل كلمه، تعالى بقى بس انت اللي تتحكم في التقنيه وتجعل الموضوع اللي كان مش هتقدر تحققه. وده اللي انت بتقوله ان مش هيحصل ابدا، انك تفضل جنب التقنيه وتتعامل مع التقنيه انها يعني ايه هي اللي بتسودك. لا، هي بالظبط كده الثلاثيه. لازم تتعامل كانك انت الفارس وهو الجواد. الفارس والجواد لو مشوا مع بعض، الفارس قادر يقود الجواد، هينتج فعل. لكن لو فارس بدون جواد هو عاجز، جواد هو اللي سايق، هيودينا في كارثة. فلازم تعمل التوازنية دي. لازم نفكر، لازم نعمل، لازم نحس، لازم ندرس. شوفوا بقى بعد مصر أخرى جت فكرة من سكند لايف، في كان وقتها جيم سكند لايف بيسمح للبني آدم إنه يختار حياة أخرى. ففكرنا ان احنا برضو نفكر في مصر بطريقة اخرى قد يبقى فيها من الحلم وواقع ما يتحدث. بس كانت القيمة بقى في كلمة السر.
اللي هي بين اللي انا بنقلها لكم كانت كلمه احنا. الكلام ده اول اسبوع محاضره، النتاج بتاعها اللي كتبه مينا مشيل وبعده. تخيل بقى لما يبقى عندك 120 طالب وكل واحد طلبت منه ان هو يبعت المحاضره بتاعته وهي دي الحضور والغياب، هتلاقي برضو في نسبه من 10 15 قدموا شغل بجد، في 30 و40 قدموا وخدوا بتاع، وفي 30 و40 باعولك بس ساعات بيتذكروك ويقابلوك النهارده، تروح في حته، تروح امريكا، تروح الامارات، تروح كده تلاقي حد طلع وهو عارف انك انت موجود. لسه قريب مثلا كنت برضو رايح بقول العلمين، حد يعني اخ عزيز طلع لي، يطلع لك يقول لك يا دكتور انا عايز اقابلك، انا كنت فين، انا فتبقى انت وقتها بتحس زي ما حصل الاء المنزلاوي، الدكتوره الاء لما قابلتها ان مفيش حاجه هتروح حضر. حتى لما الواحد راح في الامارات وقعدت 6 سنين وكنت بقول كاني زرعت في ارض بور، اروح الامارات الاقي كل ما درسته بقى في مناصب، لانك انت كنت بتدرس للطالبات والطلبه، وكنت بتدرسهم تاريخ ونظريات، وبتحط الاطروحات بتاعتك، وكنت بتقول ان العلاقه بين مايكل جاكسون ودبي. عشان كده انا عندي احساس كده ان انا ايه اللي خلاني ما رحتش دبي في الكوب 28 وكان متاح، بس انا جوايا في حته تانية في موضوع الدوبايزيشن، في رؤيه ورأي، واللي احنا حتى في مصر بنعمله، واللي موجود في قطر، واللي هيبقى موجود في بلاد تانية في الدوبايزيشن. هل احنا محتاجين الكلام ده؟ هل مبررات انك تعمله النهارده بعد كده لما تيجي تدور على قطعه غيار ما تلاقيهاش؟ هل كان في السيناريو الثاني؟ فده جزء بقى من بناء الحضاره في كل المجالات على فكره، في كل المجالات. ازاي انك انت تبني البني ادم وما تبنلوش؟ هو ده التساؤل والحيره اللي الواحد فيها، وانت مش مصلح اجتماعي، ولكن ده اللي انت كده. قبل ما ادخل في حته تانية انا عايز اسمع نتناقش قبل ما نتكلم. احنا عندنا يمكن دلوقتي يعني ايه اقل من يعني ساعه الا ربع مثلا. ف مش الهدف مش ان احنا نعبي كلام في الدماغ، احنا عايزين نتناقش. يمكن يعني حتى انا كنت هطرح الكتاب بتاع حقوق حضاره دلوقتي، لكن أنا ممكن اكتفي باللي انا قلته دلوقتي ونفتح مساحه نقاش. احنا شايفين عايزين نعمل ايه؟ هل هنقدر نوصل لآلية وكيفية، ولا خلاص نقفل على كده؟ ده السؤال اللي أنا عايز أسأله وعايز أسمع قبل ما انطلق. ممكن يا عمر تدير ذلك؟ تمام يا دكتور، لو حد عنده أي سؤال المجال كله مفتوح. لا ما تقولش سؤال، هل صار حد أو عنده أي حوار عايز أي يتحاور حوار. فيه؟ تمام، اتفضل وبهدوء. اللي يرفع اللي يبعت يعني إيه، يعني يقول إن أنا هتكلم ويسمح له، بس يبقى اللي عايز يبقى له رؤية. اللي مش هيتكلم هروح داخل انا منادي عليه بالاسم، فلان رايك ايه في اللي احنا بنقوله، نمشي ازاي؟ بس يعني ايه، ما هو دايما كده بتدي الاول الحريه، بعد كده هتبقى التدبيس. ده اللي كنت بتعمله زمان مع الشباب، اللي هو في الاول كان كل واحد يبقى قاعد ساكت بس بتنطقه، يعني بتستنطقه. ماشي. فمثلا حد هيتكلم ولا ادبس؟ طيب، جوي جي او 18، اتفضل فك صوتك وسمعني رؤيك ورأيتك في الوقت اللي عدى منك دلوقتي، هدر ولا انت شايفه فين؟ ولا انت طالع مش طالع؟ انت موجود ومش موجود؟ خلي بالكم احنا اتفقنا مع عمر ان احنا هيبقى في شهاده في الاخر للحضور في مرحله عده مراحل لمستويات حقوق حضاره من معهد حقوق حضاره في امريكا، زائد الجهات اللي موجوده، بس باللي هيبقى عنده انتر اكتف، اللي هيقدم مستند زي اللي كانوا بيقدموه. فهي مش مجرد شهادات، هي شهاده بفكر برؤيه بخطوه. فانا دلوقتي طلبت من جيو 18 بعني. طيب ابراهيم حمدي اتفضل. اختفى ابراهيم حمدي. وانتوا كلكم مش موجودين ولا موجودين؟ ها اتفضل. اتفضلي يا أستاذة إيمان، اتفضلي. اتفضلي يا ايمان. مساء الخير دكتور، يعطيك ألف عافية يا رب.
الله يحفظك. طبعا أنا مهندسة معمارية ومتخصصة في إدارة المشاريع الهندسية باستخدام الأنظمة العالمية البيئية ليد والأنظمة الأجنبية ضمن الفريق الأردني في إعداد دليل النت زيرو للمباني صفرية الكربون. يعني لما سمعت كلامك بصراحة أثر فيني كثير. طول ما نحن باحثين بنشتغل على أشياء أجنبية وكذا، بس لو نجي نقرأ في التاريخات القديمة، المباني القديم اللي أخذناه في أيام العمارة في البكالوريوس هو كله متعلق في يعني في تعاليم ديننا، في منهجنا، في العمارات القديمة اللي كانوا ماشيين عليها المعماريين القدماء. يعني أصبحنا الآن بنستخدم أنظمة حديثة لأمريكا أو لدول ثانية أجنبية، وبندفع لهم فلوس عشان نحن نطبقها في مبانينا أو في أي جهات ثانية. فبحس إنه يعني بقي توجهنا كلنا بهذا الاتجاه، وإنه كيف نحضر حتى هذه المؤتمرات وكيف نعمل تعويضات وندفع مبالغ وأشياء. ف يعني بحس إنه كلامك يعني هو مفروض إنه يكون عندنا وعي أكثر في البيئة، ويكون عندنا حاجات متخصصة في بلادنا في كل دولة ونطبق عليها. طيب بص يا إيمان، أولا أنا هلا. دلوقتي عايز أعتذر اعتذار شديد جدا، لأن دي برضو نقطة في الفيرشوال شوية، إن أنا مش عارف أنا بتكلم مع مين، خبرته إيه، سنه قد إيه، مرجعيته قد إيه. وطبعا انا دلوقتي بقيت حسيت بمسؤوليه اكتر، ان انا عمال اتكلم على الحاله المصريه، وممكن تبقى ايمان من الاردن، وانا شايف ان في مريم من اليمن وحقوق حضاره. بصراحه الحمد لله الموضوع، حتى لو واخدين المثال المصري، ولكن الحمد لله لما بدات تنتشر ويبقى عليها الحديث. يعني انا الاردن من اعز الاماكن اللي رحتها 15 او 20 مره مع الدكتور علي بوغنيمه. بدات سنه 1997 اول لقاء، واستمريت. النهارده في مثلا المهندس عبد الله غوشه موجود النهارده في القاهره، مفترض اقابله بعد شويه. ففي ناس كتيره جدا، ويمكن من اهم الناس الحوارات بيننا وبين بعض كانت على احترام المعماري العالمي راسم بدران، وطبعا الدكتور كامل محي الدين. فانا لو قعدت اتكلم على الاردن مش هنتهي لتواجدي، سواء في جامعة آل البيت أو في الجامعة الأردنية أو في كل الجامعات اللي كانت فيه، في محاضرات، في لقاءات، في حوارات. وهي النقطة، إن إحنا لما بنيجي نفكر إن إحنا نستكامل فيما بيننا، هي الفكرة، الموضوع بتاعت قضية التكامل هو دي اللي بتأكد بناة الحضارة. لو أنا قفزت شوية، لو قفزت شوية في حقوق حضارة، وصلت فيها لإيه؟ هو بقى علم مستقل. حقوق حضارة في علم تاني بحاول أبنيه، اسمه علم السيفلايزولوجي اللي انا طرحته. طب ايه هو علم السيفلايزولوجي ده؟ والسيفلايزولوجي ده علم مختص بحضاره مصر ولا لكل الحضارات؟ طيب خلينا برضه عشان الكلام يبقى ماشي مظبوط، كلمه علم السيفلايزولوجي ده شطحه ونطحه. في ناس طبعا بتقول عليك مدعي العلم وعامل فيها راجل عالم، وده كلام فاضي وما فيهوش اي حاجه جديده. وانت استنبطت وبتستنطق بالمنطق هذا العلم. طيب ايه هو بقى علم السيفلايزولوجي؟ هو علم المدخلات اللي انتج منها الحضارات. في فرق بين علم الاركيولوجي اللي هو علم الاثار، وده اتناقشت فيه مع علماء اثار، وعلماء الاثار بيعتمدوا على علم المخرجات. يعني ايه علم المخرجات؟ هو العلم اللي بيجي لك من رصيد تراكمي لحضاره اثار. الآثار دي كانت عمارة وعمران وإنسان ومكان وزمان وتحديات بنوا بيها الحضارة، فكان ليهم في زمانهم بناة الحضارة. العلم بقى اللي تمكنوا إنهم يبدوا بيه هو لحد دلوقتي مهمة كل واحد في بيئة مقتنع إنها بيئة فيها حضارة، إنه يحاول يجتهد في يجد العلم اللي أنتجه. وكمثال بحطه كده هو، ودي هتبقى ممكن في دورات تانية نتكلم بالتفصيل، بس يعني في 3 دقايق. الهرم، النهارده بنتكلم على الكوب 28. الكوب 28 بيدور على موضوع الاستدامة. الحضارة المصرية علم الاستدامة لو ما كانتش أدركته وأدرجته، يعني مش إدراك بس، وإدراج في بناء الحضارة بتاعتها، ما كانش الهرم يبقى موجود لحد النهارده كأعظم مبنى مستدام من عجائب الدنيا السبعة. صح. طيب السؤال الثاني، الهرم اتبنى ازاي؟ اصحي الصبح يا ايمان تلاقي كل يوم واحد مطلع لك نظريه، اللي يقول لك عمالقه، واللي يقول لك لا اصلها كده، واللي يقول لك اتعملت في السنغال، واللي يقول لك اتعملت في الهند، واللي يقول لك، كل واحد يطرح زي ما هو عايز يطرح، كل واحد يطلع بشطحه ونطحه. فلما بدات اقول لا، هو بني بالعلم،
ولازم نبتدي نأصل ذلك العلم، علم السيفلايزولوجي. جه ناس قالت لي، يعني عالم جليل من علماء الفيزياء في مصر، جه قال لي يا احمد انت راجل بتفتح على نفسك جبهات، انت لسه بتحاول تأسس علم حقوق حضاره، فما تقولش ان في علم جديد انت مؤسسه اللي هو السيفلايزولوجي. اقول له هو برضه هقول ان ساعات بيبقى فيه مخرج من مأزق. انت بتفكر، انت طول اليوم بتحاول انك توصل في حقوق حضاره انك تحدد قيمه معنويه، فانت عايز توصل لو انا عايز احدد ان الحجر الرشيد ليك عائد منه، تحسبه ازاي؟ ما انت عندك كل قطعه لازم يبقى ليها، لازم تعمل لها فاليو. فبدات صح. الفكره انك تبتدي تقول لازم يبقى فيه علم. طب علم الايجيبتولوجي ما هو موجود، واحنا دايما في مصر بنقول ان احنا عندنا علم باسم الايجيبتولوجي. ايوه بس العلم ده قاصر. العلم ده بيعتمد على ايه؟ على قدرتك على قراءه اللغه المصريه القديمه اللي استنبطت، وعلى كتاب وصف مصر اللي الفرنسيس كتبوه. وجدوا ساحه كده من التلاقي في توقيت ما لتاريخه، مش وقتنا دلوقتي نقوله. فقالوا نعمل علم اسمه علم المصريات، عشان ما ينفعش ان الموضوع ينحصر على انك تقرا حاجات مكتوبه في خرطوشه، ولا مكتوبه على حيطه، ولا مكتوبه في مقبره وتكتفي بيها. طيب، فبدأوا يعتمدوا على ان هم هيفسروا الحضاره المصريه من خلال ايه؟ من خلال اللي هيروه على اي بافليون. طيب نسأل نفسنا سؤال، اللي مكتوب على جدران معابد، هل هو ده اللي هيديني القدرة على استنباط العلم اللي بنيت بيها وأسرار العلم؟ أبدا. لأن أنا لازم أعرف إن النهاردة المساحة بتاعت الجدار هيتكتب فيها نص، والنص ده رسالة عبر الأجيال. ممكن تكون فيها إشارة إنك تبدأ تنطلق منها من أشياء وتبحث وتوصل بالظبط. لنتائج في النهاية. لكن تعالي أنا بقول لك حتى الرسالة دي عشان تجي لك، ده علم الإعلام، هو بيعلمك. فهو حدد مفهوم علمي او ديني او عقائدي او قصه بتاع في حيطه، فلازم يعرف مساحه الحيطه، ولازم يعرف الماتيريال اللي يعمل بيه، ولازم يبقى عنده ادوات النقش، ولازم يضمن ان هو لما هيكتب مش هيحتاج يقلب الصفحه، لا ده لازم يكتبها بالنص ده في الوضع ده، وانه يستمد امتداده عبر الاجيال عشان الرساله دي تنتقل عبر الاجيال. عنده علم الجيولوجيا، عنده. تعالى بقى في الهرم، ده بقى عالم الجليل، عالم الفيزياء، لما قال لي ما تفتحش على نفسك فتوحات. طب يا احمد اقول لك حاجه، قلت له نعم حضرتك. قال لي العلم كله فيزياء، كل العلوم اللي انتوا فيها بقى بالعماره بقى والتخطيط والفلك كله جاي من الفيزياء. ايه الفيزياء ام العلوم. قلت له طب انا مع حضرتك 100%. قال لي طيب خلاص، بدل بقى ما تعمل لي علم جديد ارجع لعلم الفيزياء. قلت له لا، هو علم الفيزياء مش سمح ان يبقى فيه علم كيمستري ويبقى علم فيه ماثيماتكس وعلوم تانية؟ قال لي اه. قلت له طيب يسمح بقى وجود علم السيفلايزولوجي؟ قال لي يعني ايه؟ قلت له طب انا هسال حضرتك سؤال بسيط جدا، هل يمكن ان تبنى الحضاره المصريه بدون تطبيقات علم الفيزياء؟ قال لي مستحيل. قلت له جميل. هل يمكن ان يبنى الهرم من غير تطبيقات علم الفيزياء؟ قال لي ما انا بقول لك مستحيل. قلت له نقف بقى عند هذا. هل علماء الفيزياء عبر العصور ولحد النهارده، وحضرتك عالم العلماء، استنبطتوا او وثقتوا او قررتوا تحددوا لنا علم الفيزياء اللي اتبنى بيه الاهرام؟ هو الهرم بص لي كده بنوع من التساؤل وخبط على جبهته كده، قال لي خد عقلك يا احمد. قلت له هو ده علم السيفلايزولوجي، انا هطرحه وعايز كل علماء الفيزياء في مجالهم الفيزياء. يجي بقى بتاع مين؟ علم. لما جيت اروح امريكا فانا عايز ادور على مكان ادرس فيه، فلقيت السستينبل ترانسبورتيشن. طب انا علاقتي بايه بالسستينبل ترانسبورتيشن؟ فحطيت الفرضيه بتاعتي ان لا يمكن تبنى الحضاره المصريه او يبنى الهرم بدون ان يكون عندهم اعظم نظام من انظمه الترانسبورتيشن اللي محتاجين نأثر بيها علم السيفلايزولوجي بتاعنا. تعالي بقى فكري في المانجمنت، هو ممكن الهرم ده يتبني من غير مانجمنت؟ يبقى في علم مانجمنت. تعالي بقى في كل علوم الحياه، انك تبتدي تفكر طب ده على الحاله المصريه. نيجي في الاردن، عندنا حضاره في الاردن، طب نسال نفسنا، فيبقى في ناس في الاردن محتاجين سيفلايزولوجي الاردن، الناس في فلسطين عشان يقدروا يقفوا ويحموا نفسهم. امبارح كانوا معايا ناس في اتحاد المهندسين العرب
وهو بيعمل دراسه على القدس، قلت له حطها كلمه سيفلايزولوجي، علم القدس. وبالتالي في امريكا لما رحت لقيت الناس بتوع النيتيف امريكانز دي فاوند في اللي انا بقوله بيدوروا على حقوق حضاره، فالموضوع ما بقاش بتتكلم على حضاره واحده، لا هي كل الحضارات، بس عايزه مسؤوليات وعايزه طريقه تفكير. طب الكلام ده يتم قد ايه؟ ان شاء الله حتى يتم بعد 1000 سنه. انت بتأصل الفكر المنهجي، وبعد كده بقى بتطلع يبتدي بأساسه. عشان كده لما رحت أمريكا أسست معهد حقوق حضارة، عشان كده اللي احنا بنتكلم فيه ده جزء من معهد حقوق حضارة. رزقه بقى 44، كان 46، خسرنا 2 طفشوا مننا. بس انت بتحاول النهارده تقول ازاي نفكر، ازاي نمنهج، ازاي نوصل، ازاي ممكن كل واحد يبقى عنده هذه المساحة من الإتاحة. احنا عملية صعبة جدا بس في نفس الوقت ممكنة. طب ما نعمله بالتميز. فتيجي تسألي نفسك بقى السؤال، طب هنعمله ده نستفيد منه ايه؟ هو اللي احنا بنعمله ده في بالتوازي آخرين بيعملوه في وكالات وفي جهات، فبيطرحوها في الاوبن. يعني لما رحت انجلترا في حاجة اسمها شاتام هاوس، ده مكان تطبخ فيه الأفكار، وهذه الافكار بتطرق لكل السيناريوهات وات ايفر. فده سيستم، نظام. لما تروح في امريكا تلاقي نظام. احنا عايزين نبتدي نحافظ على حضارتنا بس لازم نفهمها، فلازم نطرح سيناريوهات. وده يفيدنا بقى في حته بنات الحضاره دي، ان احنا نبقى موجودين. انت ليه المرجعيات بتاعتنا كلها جايه من العالم الاخر اللي بيفرضها عليك ويحطها بيسمك بيها؟ النهارده طبعا الشات جي بي تي ده هيبقى كارثه. عشان كده انا بحاول اخلي سيفلايزولوجي تستاند ان هي اللي تسوق الارتفيشال انتليجنس، مش الارتفيشال انتليجنس اللي يسوق. بس اوظفه، انا مش نفيه، انا ما اقدرش انكره. انا مستخدم الزوم دلوقتي عشان اتواصل معاكم. فدي الفكره. شكرا يا ايمان على التداخل. يعطيك العافية دكتور. أنا يمنية طبعا بس مقيمة في الأردن. يعطيك والله العافية. والله أهلا دكتور. بصي، احنا معانا دلوقتي مريم من اليمن، وانت من اليمن، ومعايا الدكتوره شريكه المعهد اسمها وفاء الدالي في امريكا، ومعايا عبد الفتاح هنا. هو فحضارة اليمن حضارة أصيلة متأصلة، هندخل مع بعض. وبالتالي ملف اليمن أنا مطمن له دلوقتي إن أنا ما عندي يسعد كواكب. قلبك دكتور. إن شاء الله. نحن محظوظين إن إحنا معك. يعطيك العافية ألف دكتور. ربنا يكرمك. في حد هلا عايز هلا. آخر يتكلم ولا أدبس حد؟ يعني إيه، هدخل في الصفحة الثانية. إبراهيم حمدي باعني وجاي باعني، اثنين باعوني. خلي بالك يا عمر، الناس اللي بتبيع دي مش عايزة تكسبنا، مش عايزة تكسب فينا ثواب ولا تكسب في نفسها ثواب. طيب، محمود عادل عبد الباسط، في محمود موجود؟ يا محمود، هو الناس جاية تسمع وبس وخلاص؟ احنا عايزين نتفاعل. طب انا مش هتكلم تاني، انا هرد على التفاعل عشان مفيش مبرر ان احنا نقعد نعبي كلام وخلاص. طب ايمان جمال، يا نهار ابيض. طب انا عايز اتعرف عليكم، ما هو عشان الموضوع يبقى قوي لازم احاول اتعرف على كل واحد وخلفيته. فلما دلوقتي يعني اعرف ان في اليمن، فلما نيجي نتكلم في جانب اليمن هنقدر نتحرك بصوره معينه. لما اجي اعرف حد هنا حد هنا، ما هو ده عمل جماعي تراكمي له معنى او ملوش معنى. طيب فاطمه، يا نهار ابيض. طيب الاء، ولا علاء؟ حسستوني بالهزيمه. انا ما عنديش بس غير جول واحد دخل. يعني ارجع اقول ايه بس؟ طيب الدكتور اسامه اتفضل، تقول لنا تدينا ومضه. اتفضل يا دكتور اسامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. أستاذنا العظيم، طبعا هو الآداب العامة تمنعنا أن احنا نتحدث في وجود سيادتك، والمستمع طبعا مستفيد. أما وإنه سيادتك تكرمت علينا بأن احنا نعمل مداخلة في هذا الأمر،
فإنه طبعا يعني هي الكلام كله من أوله لآخره الحقيقة جاي على الوجيعة، بما إنه في سنة 99 2000 وللآن هي قضية الاستدامة هي القضية الأساسية ومحور شغلي في سياقات متعددة وفي محاور مختلفة إلى آخره. والله هي المسألة يعني كل واحد بينظر لها من جهة زي ما سيادتك تفضلت، وأنا لي منظور في الموضوع ده هو إنه المقولة الجميلة اللي أنا حتى مانيش عارف حضرتك قلتها في أكتر من سياق، في إذا كانت حكاية المد والجزر وأي تراخي في اتجاه حضرتك قلت عليه بيستتبعه انكماش في الجغرافيا. فأنا بعتبر إن والله هي الآثار الباقية لأجدادنا اللي بكل ما تحمله من معاني الحقيقة إن هي زيها زي ما هي زي الأرض، زيها زي أي شيء عزيز نبيل بيرتبط بالإنسان وبيرتبط بالتاريخ وبيرتبط بكينونتك الوجودية، واللي لما تبقى موجودة نطمح إن شاء الله إنها تستمر وتستديم. فباعتقادي إنه نظرية قاموس ناقوس الحضارات وإن الدنيا أبس وداونز وإلى آخره، إذا كنا إحنا يعني كويسين بما فيه الكفاية، ما أعتقدش إن حد كان هيتفول على حاجتنا ولا على آثارنا ولا على مقتنياتنا ولا على تاريخنا، ولا هيفكر ولا يشاور عقله إنه يحتك فينا في أي احتكاك يترتب عليه إن إحنا نعمل معاه مشكلة. أما وإنه الحالة كذلك فإنه هذا يعزز سعيكم المشكور في إنه ده اللي في إيدينا، ده اللي أنا فاهمه أو اللي أنا يعني قدرت إن أنا يعني أصل إليه ذهنيا. فربنا يعين سيادتك يعني على هذا الموضوع، إحنا حوالين سيادتك يعني نتمنى في أي اتجاه سيادتك اللي ماسك الدفة تقول لنا يلا في الاتجاه ده يعني بكل الجوارح وبكل الأحاسيس جاهزين تحت أمر سيادتك يعني. طيب بصوا، بداية ما تاخدنيش في سيادتك وما تلبسنيش الذنب في عبد يسعى انك تخليه اكبر بكتير من طاقته اللي بيجتهد فيها. المقولة اللي الواحد دايما بيقولها اللي هي ايه، ان كل تهاون في تناول وتداول التاريخ اليوم سيتبعه حتما تنازل في الجغرافيا غدا. م. ده الايام النهارده بتقول، وانت كنت بتقولها مثلا من زمان ودي استنبطتها من وسط العلاقات ودراساتك، ان لو انت النهارده في حاجه في التاريخ بتتقال لك وانت اتعاملت معاها ايه، طب ويعني ما يعني هي جت على دي، بكره الاخر بياخدها حجج الاحاجيج، وهو ده اللي عامل بيه التجريف الممنهج. وهي اليمن بتجرف ليه؟ ولا فلسطين بتجرف ليه؟ ولا في مصر بتجرف ليه؟ كل ده بيجرف لحد شايف الصوره وعارف ان دي الوتد ده هو اللي هيمنع نوع من انواع يعني. من اجمل ما سمعت امبارح من عزيز زميل دكتور فلسطيني او بيحضر الدكتوراه، بيقول لي غزة على قد المأساة بس هي عندها في الاول وفي الاخر مش هتسيب الارض، على المعطيات اللي هتتبقى هتحاول تحيي، لانهم عندهم الرصيد المتراكم بتاع الحضاره. هو لما حصلت الاحداث في الاول وكانت زادت شويه، انت كنت هتلاقي في كل اسرائيل دي كل واحد خد جنسيته التانيه وهرب وراح اي مكان تاني. لكن الفلسطيني ما عندوش مكان، هو شايف ان المفروض ما يبقاش في مكان تاني، هو عايز يرجع حتى اللي بره عايز يرجع لجوه. فالقصه بتاعت هنا هتلاقي ان في حضاره وفي بنات حضاره، هتلاقي الرصيد بتاع التراكمي بالازمه اللي حاصله. فهتلاقي الانسان بتاع، يعني هقولها لك بمنتهى الصراحه، يمكن اكتر حد حر في العالم العربي هو الفلسطيني اللي شايف العدو بتاعه بيقول له انت عدو في عينيه وبأعلى صوت. انت مش قادر حتى جواك تعرف هنا العدو بتاعك فين، انت ما تعرفش. ممكن يكون اقرب واحد ليك هو عدوك، ممكن واحد انت بتحبه وهو في نفس الوقت ناويلك، لكن هناك واضحه المعالم. فهذا الصراع اللي يبدو في بعض الاحيان بس لازم نتفهمه، ما يخليناش نحس ان احنا ممكن نبقى متأزمين قوي بالنتيجه، بس بيبقى عندنا اليقين الآخر إن في معاناة، في ضغط، في محاولة محو، بس في المقابل يعني الحضارة هي اللي بتدي الطاقة اللي احنا مش شايفينها.
وده اللي موجود برضه في اماكن كتير. الرصيد الحضاره ده، رصيد الحضاره لازم نؤمن بيه على كل المستويات. فهرجع تاني اقول لك ايه، يعني ايه، انا مش تحت امري ولا قيادتي، انا بحاول اجتهد في ملف. فالملف ده ممكن نيجي نختار مع بعض احنا 42. كل شويه الناس بتقل، واي حد طلبت ان هو يتكلم ما اتكلمش. طب هو إيه القعده دلوقتي؟ ليها قيمه ولا ملهاش قيمه؟ عارف القعده دي في الاخر لو طلع فيها واحد ولا اتنين مفيش اي مشكله. يعني لا انا هاخد بيهم مرتب ولا انت تاخد بيهم، بس ممكن نبتدي نفكر في فكره جديده. فمثلا لما جت ايمان بتتكلم مثلا على مثلا الطاقه وبتاع، مش ممكن يستنبط شيء جديد او فكره جديده او حدث جديد او مشروع تكاملي يخلينا نحاول ان احنا حتى لو بقت توعويه، حتى لو بقت عمليه نشر الثقافه، نشر موضوع ان احنا نبقى كل واحد فيكم يبقى سفير لحقوق حضاره من خلال فهمه لبناء حضاره. كل واحد ممكن يبقى ليه مساحته اللي هو شايفه يتكمل معاه. فعايزين نخليها ايه، يعني ابسط من التعقيد. رفايده معانا يا رفايده؟ رفايده، طب انتوا ليه مش عايزين تتكلموا؟ رفايده، غريبه جدا. دكتوره هبه، هبه محروس. يا دكتوره هبه. طيب، يعني طيب يا عمر، ايوه عمر، يا دكتور حضرتك. ماذا ترى؟ احنا داخلين دلوقتي على ساعة، ساعة ونص. ماذا ترى يمكن ان يكون في الموضوع؟ انا عندي اللي ممكن اكمل بيه 10 سنين، بس لو احنا وقفنا في المرحلة دي وما وصلناش لان احنا بقينا مع بعض فريق، يبقى في بينا الحوار اكتر ما تبقى المحاضرة، هيبقى الواحد حاسس انه ايه، مش هنوصل لحاجة مع بعض. مساء الخير يا دكتور. اهلا وسهلا، مين؟ أنا أحمد وجدي، طالب بالفرقة الرابعة، اشكرك. معهد مصر العالي، معهد مصر العالي في المنصورة. فين؟ في المعهد العالي؟ طب ده انت كنت مع الدكتورة آلاء والفريق؟ أنا ما كنتش موجود معاهم، بس في الدفعة. تمام، اتفضل. أنا استفدت من حضرتك، يعني أولا ما حضرتك اتكلمت على جمال حمدان، ده برضو حاجة ما كانتش عندي ليها أي مرجعية. أنا استفدت منها، وإن شاء الله أبحث فيها وأمشي فيها. واستفدت من موضوع الحضارة، إزاي أنا أعزز الهوية أو الحضاره، اللي انا اهتم باقل التفاصيل، اللي هي اصلا الحضاره بتتبنى على التفاصيل زي ما حضرتك نوهت عليها. والتحدي، التحدي من اللي هو يعني بيخلق الحضاره. اولا انا سعيد انك انت مسكت واتكلمت. الحاجه التانيه، سعيد انك انت ممكن تكون سمعت عن المحاضره دي لما بعتها للدكتوره الاء وهي عملت، وانت لقيت ان فيها فرصه انك تتجاوب. الحاجه الثالثه هي كده، لو عايزين الحق، الحق يؤخذ اخذا ولا يعطى. فاذا اردنا ان نكتسب، انا اللي بدور عليه. سنك كام يا احمد؟ سنك كام؟ أنت قلت لي في سنه رابعه، في سنك كام؟ 24. 24. بص انت عندك 24 وانا داخل على 62، فرق بيننا كام سنه؟ ها؟ حوالي حاجه و40. يا راجل، يوس ماس بتعمل ايه؟ فرق بيننا قد ايه؟ ايه. فرق بيننا كام سنه؟ ما تحدفنيش حاجه و40، 38 يا ابني، 38 سنه. كويس. ايوه، ايوه. فاذا حدث ان احمد تحمس وبدا يفكر في حقوق حضاره، فانا بدي عمر لحقوق حضاره يساوي 38 سنه، لان حقوق الحضاره دي او الفكر اللي احنا بنقوله او بناء الحضاره هي تراكميه القصه. يعني ساعات انت مثلا، لسه كان صديقي العزيز حمد سطوح بيقول كده، احنا مثلا بننبهر بتوت عنخ امون، صح؟ ايوه صح؟ طبعا. طبعا. في التاريخ بتاع بناء الحضاره توت عنخ امون ملوش اي لازمه كتاريخ، كشخص م. فعال في بناء الحضاره.
هو اصلا كان عيل صغير، ولما مات اتعملت المقبره بتاعته اكتشفت، لكن هو نفسه هي الصدفه القدريه اللي صدرته للمشهد، بس هو مش البناء، مش هو اللي بنى الحضاره، مش هو المفكر. هو خد شهره والعالم كله بتنبهر بيه وبتاكد ان الحضاره المصريه بقى عنوان، بس مش هو اللي انتج تلك الحضاره. هتلاقي فيه مليون واحد عامل وواحد تاني وبناء وتراكمات سنين، وهو خد اللقطة. الحضارة المصرية كلها اتظلمت في موضوع الحضارة، إنها لما أرخت بالأسرات والحكام، ولم تؤرخ بالعلم والعلماء. فجم الجريك لما بدأوا يتكلموا في العلم وهم تتلمذوا في مرحلة معينة في الحضارة المصرية، رجعوا بقوا بيقولوا أي نظرية فتتسمى باسم عالم إغريقي، فالبشرية كلها تاخده ويبقى منسي في التأصيل إنها لابد أنها طبقت في بناء الحضارة المصرية. ما فرض أن ذكر إن نظرية فيثاغورس مثلا. هل ممكن اللي بنى الهرم ما يعرفش نظرية فيثاغورس وأبو وأم فيثاغورس مليون مرة قبل ما يبني الهرم؟ فهو السؤال البسيط، لو فيثاغورس ما حفظش غير النظرية بتاعته دي اللي قالها، فهي اتسمت باسمه وبقى عالم الرياضيات الأساسي. بس أكيد وزي أي واحد فينا هو مش هياخد العلم كده. بس هنا ذكرت إن المصريين القدماء تعلموا عندهم الجريك بالعشرة وعشرين سنة، بس لم يذكر أبدا في وسط ذلك الحوار، واتنسبت مين العلماء المصريين اللي طبقوا الموضوع ده وحققوه، كانوا عملوها ازاي. فهنا حتى في كتابة التاريخ في قصة، يعني ايه، قريب جدا قريت حاجة اسمها ايه، السنوات المفقودة من التاريخ. حتى التاريخ اللي احنا بنتعامل معاه في 300 سنة تم سرقته. في عمرو محمد محي فك عمار. عايز تتكلم يا عمار؟ فكيت الصوت، يعني لو اتكلمت هنسمعك يا عمار. طيب هنعمل ايه يا عمر؟ انا مع حضرتك يا دكتور زي ما حضرتك تؤمر. قول لي نعمل ايه، ما انا مش عارف. اهو يعني ايه، لما احمد اتكلم ولما ايمان اتكلمت والدكتور اسامه اتكلم بيبقى في روح. يعني طيب حضرتك تسمح لي اتكلم؟ اتفضل. طيب انا قريت كتاب شخصية مصر، وقريت الكتاب بتاع الحملة الفرنسية. لكن لاحظت ان الحملة الفرنسية متحامل كتير على مصر في كل الجوانب. يعني النظرة بتاعتهم لينا ان احنا متخلفين، حتى هو بيحكم على الشعر بتاعنا او الاغاني، او بيحكم على الملابس بتاعتنا. فعنده في نظرة كده استعلائية. وكذلك مثلا في ولد يورانت قصة حضارة برضو نفس الفكرة. فدي من ضمن الحاجات اللي احنا لازم نتكلم فيها بعد اذن حضرتك طبعا. اللي هي ان احنا لازم يبقى في كتاب يوضح لهم قيمة الحضارة. يعني الغرب بيبص لنا نظرة دونية. حضرتك فاكر ساعة لما كنت بتكلم في حقوق حضارة، فاليونانيين لما بيتكلموا في حقوق حضارة قال لك ما بالطريقة دي حتى المصريين ممكن يطالبوا بحقوق حضارتهم، يقولوا له احنا عايزين نستعيد الآثار بتاعتنا. فمثلا في قطر هنا مثلا بتلاقي فيه اهتمام كتير جدا بالآثار بالحاجات، لدرجة إن هو ممكن يبدأ يجيب ناس متخصصة تقعد تقرا كل الكتب لحد ما يلاقي كتاب مثلا ذكر إن رحالة جه قطر، ويبدأ يجيب الكتاب دوت ويفتحه في مكان مخصص يحمل الكتاب، بحيث إن أول ما تخش تعرف إن قطر والإمارات وعمان ذكرت في أماكن معينة. ففي شغل جامد إن هو يبرز الحضارة بتاعته. إحنا عندنا المشكلة ديت إن مفيش. حتى هقول لحضرتك حاجه، الذكاء الصناعي لما باجي اقول له انا عايز اعمل حاجه فيها مصر، فاوتوماتيك بيبدا يحط لي زي رمل كده. يعني هو اوتوماتيك ما يفهمش في مصر غير الاثار، واوتوماتيك يبين لك ان مصر دي مفيش فيها. في حاجه في الصوت في آه، الشبكه. تمام يا دكتور. اتفضل. انا اقصد ان احنا محتاجين ان احنا نفهم الغرب ان الحضاره بتاعتنا حضاره مستمره، وان اغلب الناس زي فيثاغورس ما كانش هيطلع النظريات بتاعته دي غير ان هو راح المكتبه الاسكندرانيه واتعلم فيها
وحتى العهد القديم ما كانش هيتكتب لولا ان هو الطلب بطليموس طلب منه ان الحاخامات ان هم يعملوا الترجمه السباعينيه او التجميع السباعينيه. ف تم نسب كثير جدا من العلوم المصريه للعلوم بتاعت الرومان والعلوم اللي بره. فاحنا محتاجين نوضح باي شكل من الاشكال، سواء كتب او فيديوهات او قيمة الحضارة المصرية والشغل اللي تم فيها. زي ما بيحصل بيبقى فيه فريق بحث علمي يوضح النقطة دي، كل واحد يمسك جزء ويبدأ إن هو يبرزه بشكل ما. لأن أنا بصراحة لما بقرأ الكتب الأوروبية أو اللي بتتكلم عن مصر بحس إن هو شايفنا ما فيش حضارة، لا إحنا. لذلك بتبدأ تطلع بعد كده نظريات إن اللي بنى الأهرامات دول مش المصريين، ده الفضائيين أو أطلانتس أو النظريات الغريبة اللي بتطلع كل شوية. طيب بص يا عمر، عايزين 3 4 حاجات كده نحاول نحطها ثوابت، ان احنا مش بنعمل الكلام ده رد فعل للي بيقولوه علينا، او اللي هو بطبيعة الحال. هو هتفتكر الفرنسي اللي جه هنا كان جاي عشان حبك، هو كان جاي عشان يحتلك، ولما جه يحتلك قال لك ان عايز يعرف حضارتك من هذا المنتج بتاع هذا الارض اللي انتجك. وفي توقيتها كنا في مرحلة من مراحل التراجع اللي هي الحياة العامة. عشان كده هو الفرنسي ده بالعلم دخل على مجتمعات، فشافوا أي تجربة بتحصل في الكيمياء كانوا بيعتبروها سحر. وفي مرحلة معينة أي بتاع، فأنت جالك 100 حاجة و50 واحد، كل واحد واخد سيكتور، وعلى 3 سنين كانوا مهزومين. ومفترض إن هم بيمشوا، وهم بيمشوا قعدوا مع بعض بعد ما رجعوا لقوا ان هم مهزومين وعيوا واتمرضوا وكانوا عايزين يحتلوا والانجليز ضربوهم وكل حاجه، بس ستيل لقوا ان هناك قيمه في ان هم يفرغوا المعطيات اللي طلعوها عشان يعملوا كتاب وصف مصر. فهم جم قعدوا من 1798، مشوا 1801، 1802 دعاهم وزير الداخليه، كان في حوالي 20% منهم مات، قال لهم ابتدوا فرغوا كل المستندات بتاعتكم. سنة 1809 طلعوا المسودة الأولى لكتاب وصف مصر، لكن كانت مسودة. ثم سنة 1829 طلعوا الأعداد المتكاملة بتاعتهم. في وسط هذا الأمر سنة 1822 شامبليون اكتشف اللغة المصرية القديمة، اكتشف فك الرموز بتاعتها. في ناس بقى تيجي تقول لك الوحشي وبتاع، ماشي، احنا مش هنقعد برضه ندخل في حتة ايه. انا لما بقرا مثلا زي ما انت بتقول بلاقيهم لا، انت لازم تعرف ان اي واحد استعماري استبدادي، ماشي، لازم تقابله الحجة بالحجة. فحتى لو انت عايز دلوقتي نبقى عندنا دراسة بنعملها، فانا عايزك الدراسة اللي بنعملها او الشغل اللي بنعمله عشان ده لأجيال جاية تلاقي رصيد اللي انت ما لقيتوش. كويس. عمر نفسه طفش. طيب، فالفكرة ان ده احنا موجود يا دكتور، موجود. اه لقيت الصوت. فالفكره ان احنا عايزين نفكر يعني ايه. لو لقاء هدفه ان يبقى لقاء فكري، ولقاء فكري بناء في مستندات كتيره تستحق. اتفضلي يا مريم، وحشاني يا مريم، انت لحد دلوقتي بيعاني يا مريم. اتفضلي. ازي حضرتك يا دكتور؟ ازيك انت؟ وحشاني والله. انا والله ما بعتش حضرتك خالص، انا وحضرتك ده. بتذاكري يعني؟ اه والله عمال بذاكر طيب الملفات. بصوا يا جماعه، مريم هي التجربه الحديثه في بناء الحضاره. فانا قابلتها مره واحده في لقاء علمي، ثم قلت لها ايه رايك؟ فهي الى الان مثابره. فانا يعني هي بتحضر معانا دلوقتي، وبرضه معانا مهندس عمر، ان احنا بنحاول نعمل مسابقه عالميه لحقوق حضاره وعوده حجر رشيد لموقع اكتشافه في برج رشيد. فعندنا اجتماعات في هذا الصدد يعني. اتفضلي يا مريم. حضرتك اتكلمت عن التجربة الفرنسية واللي عملوه. طب ايه الماستر بلان بتاعتهم؟ ايه الستبس اللي هم خدوها عشان احنا نقدر ناخدها ونطبقها؟ بصي، بالظبط. هقول لك الماستر بلان. اول حاجه احتلونا، ركبوا اه. جيوش. يعني جه نابليون وهو بيلم العدة، زي ما جه الاسكندر وهو بيلم العدة، عايز يحتل بلد فيها حضارة، عايز يفك الشفرة بتاعتها. فلما بقى عايز يفك الشفرة راح جاب له شوية العلماء اللي قاعدين
اللي هم كل واحد فيهم في تخصصه في مجاله، وقال له تعالى. اللي عملوا الاسكندر جاب في كل التخصصات، فجم تتلمذوا 20 و30 سنة الجريك، فعملوا الحضارة الإغريقية بالفلسفة. الحضارة الفرنسية ما خدتش كل الوقت ده، قعدت 3 سنين بس، رجعوا بكتاب وصف مصر، وكان هو ده مدخلهم بعد كده. يعني إيه؟ في هذا الصراع الدائم اللي هم بيحاولوا يعملوه، كان مدخلهم ان هم يعني ايه الفرصة الضائعة. لحد دلوقتي تراكمية الحملة الفرنسية انها لم تنجح، وان الحملة الفرنسية دي كانت فرصة ان هم ينتشروا، الى الان موجودة على فكرة. عارف لما تبقى يعني لا، في حتة كده هو موجودة. بس انا طبعا برضو في الحيادية، لا انا 100% متحمس للحملة الفرنسية، ولا 100% بعتبر انها كانت فيها بعض الفوائد. بس دايما عارف ان هو كان محتل جاي ياخد خيرات مكان، فلازم ابقى بتعامل مع هذا المواطن. فهو ما عندوش الكتالوج اللي انت عايزه. انت عايز اثبات الذات، هو كان عايز ياخد خيرك وياخدك وياخد امكانياتك عشان يقدر يسيطر عليك، وفي نفس الوقت لو لقى بعض الميرتس فخد. اللوفر دي قام على ايه؟ على حضاره مصر، ما اعرفش ايه قعدوا، ولحد النهارده بيبقى فيه هذه النظره. فيعني ايه، احنا لازم نفكر مره واثنين وثلاثه. احنا لو هنقعد مع بعض دلوقتي وعايزين نوصل لحاجه، نحاول نفهم، وبنحاول بعد كده نبقى بالحجه والدليل بالدليل. فلو انا مثلا جيت النهارده بتكلم مع حد فرنسي، وهيجي يقول لي ده احنا اللي علمناك، وده احنا، يا سيدي انت جيت اتعلمت ومش جيت تعلم، ولكن في نفس الوقت انا استفدت. فالنظريه الحياديه اللي بتقول ان انا، لا انا ولا انت هنفتح لبعض المشانق والمحافل، بس انا عندي ذاتي وعندي امكانياتي وعندي طاقتي وعندي حضارتي اللي بدور على حقوقها. زي كنت في اليمن. اليمن حضاره مثبته، قد يكون لها معاناه اليوم، لكن مؤكد ان حضاره مثبته. والحضاره مثبته الحمد لله. لما الاقي 2 ايمان في الاردن وانت موجوده في مصر، والدكتوره وفاء في، لا ده في رصيد، والرصيد ده تراكمي. ممكن ما تكونوش فكرتوا في حقوق حضاره، بس انتوا هتبقوا احد الاعمده الرئيسيه، عشان ما يبقاش الواحد بيتكلم على حضاره مصر ففيها الخصوصيه. لا، ده حضاره العراق، حضاره سوريا، حضاره بيرو، حضاره المكسيك، حضاره الهند. كل واحد ليه مساحته في السيفيلايزيشن اللي هيحققها، في العمل اللي هيعمله. لا، ده في اكتر من كده. حضاره الولايات المتحده. طب ايه حضاره الولايات المتحده؟ حضاره الولايات المتحده بتتكون دلوقتي، يعني واحنا قاعدين مع بعض هي بتتحقق. هي لم تصبح حضاره. هي ممكن في التاريخ 2500 ميلاديه تبقى حضاره. طب هم اوجدوا الحضاره ازاي؟ وانا يمكن قلتها قبل كده، بس هسالكم السؤال. هل تعرفوا كريستوفر كولومبوس لما نزل امريكا سنه كام، ولقى عدد السكان قد ايه؟ السكان الاصليين. حد عنده ارقام؟ ادخلوا بقى على الشات جي بي تي وكلام من ده وبتاع. المهم حد يقول لي كريستوفر كولومبوس لا. ها؟ يعني ارقام عدد الهنود الحمر، لا معرفش. لا، نزل سنة كام؟ دخل رجليه طاقت لمست الامريكتين، وامريكا فيهم سنة كام؟ يعني لما في التاريخ بيتكتبوا سنة كام؟ مش عارفة. فاكر ها؟ والله معلومات قديمة بس مش فاكراها. 92. كام؟ 1492. الله يفتح عليك يا احمد، يا محمد النجار. طب السؤال تاني يا محمد، كان عدد سكان الامريكتين من السكان الاصليين عددهم قد ايه في وقتها يا محمد؟ ما اعرفش والله. ليه ما عدتهمش؟ لا لا حد لا، ما يقول لي رقم. عدتهمش. انا قلتها قبل كده، بس حد يقول رقم. كانوا قد ايه؟ يعني تقريبا مليون. ايه؟ ما اعرفش. كانت تقريبا مليار. لا، مليار ليه؟ ده كده العالم كله. هاي، وهو مش مليار اكيد، ومش مليون. كانوا كام؟ ها؟ ممكن 100. مين اللي بيقول بقى؟ مين قال؟ احمد. طيب هم كانوا 100 مليون فعلا.
وانت بتقول 100 عاديه 100 بس؟ لا 100 مليون طيب هم كانوا اللي 100 هم مليون. الحمر، اللي هم ال السكان 100 الاصليين الامن. ال 100 مليون دول حصلت مراحل تطهير عرقي، ودلوقتي احنا النهارده اللي شايفينه في العراق، في العراق وفي السودان وفي اليمن وفي فلسطين. فلسطين، اللي التطهير العرقي بقينا فاهمينه كويس. في كويس. 300 سنه، من ال 300 سنه اللي ايه ليها تفاصيل في التاريخ، بس بيحاولوا دايما ايه يشفطوها كده. يقول لك الوايت مان بقى حضارته بدأت امتى؟ في ال 1700 وشويه، لما عمل الكونستيتيوشن اللي هو الدستور، وبدأوا يعملوا الولايات المتحده، وبقى الرجل الابيض، وبقى في حزب اللي فيه الفيل، والحزب الثاني اللي فيه البغل اللي هم الديمقراطيين، وبقت امريكا الاساسيه اللي هي بتتاسس. عدد السكان الاصليين دول بقى، عدد السكان الاصليين دول النهارده في الولايات المتحده، ومتقسمين في محميات او في قبائل كده، زي اللي عايزين يعملوهم في غزه كده، يروحوا عاملينهم في قبائل وكده. هو عدد اللي موجودين من السكان الاصليين 4 مليون بس في الولايات المتحده كلها، ومتوزعين على خريطه الولايات المتحده. طيب الحضاره الامريكيه بقى النهارده اللي هي بتتكون دي، بتتكون ازاي؟ عشان نحط كده مثال للحضاره. أول حاجة كان في استقرار اللي نتج بعد كده من إن بقى في نظام إداري، وفي دستور، وفي قوانين بتنظمهم. بعد كده بقى في علم. العلم ده البوتقة بتاعته أو الكبسولة بتاعته أو النموذج للعلم ده وكالة ناسا. وكالة ناسا فيها كل العلوم، يعني هتلاقي في هارفارد، هتلاقي في كامبريدج، هتلاقي في حاجات كده، بس لا، خلاصتها موجودة فين؟ في العلم في وكالة ناسا. طب مين اللي بيبنيها؟ هل اليهود؟ هل البيض؟ هل السمر؟ هل اللي جايين من بلاد عربية مسلمين؟ هل اللي جايين من الهند هندوس؟ هل اللي جايين من المجتمع الأسباني اللي هو في أمريكا اللاتينية بالوضع؟ لا، كلهم أمريكان تحت السلام الجمهوري الأمريكي والعلم الأمريكي. ما ينفعش يتقال إلا أنهم أمريكان. وبالتالي وبالتبعية ما ينفعش حد يجي يدعي انه يقول لك مثلا في الحضاره المصريه اللي بالمثل دي ان انا اللي بنيتها. لا، انت ممكن في الحضاره الامريكيه وعلى بعد ازمنه لو حد طلع وقال انا اللي بنيت يذبحوه. كلنا بنينا، كلنا اصحاب الحضاره، كلنا تعب. يبقى الحضاره المصريه كان في وقتها عندها ناسا بتاعتها اللي بنتها، وكان عندها البشر اللي موجودين. والحضاره الاردنيه والحضاره اليمنيه والحضاره، كل حضاره ليها ناسا بتاعتها، وفي الاسكيمو عندهم ناسا بتاعتهم اللي انتجوا بالعلم الحضاره، وبشعب انتج هذه الحضاره، وفي مخرج طلع من الحضاره بقى اصل. الخلاصه في القصه دي ان احنا لازم ندي للعلم والريسبكت الاحترام الامثل، ونحاول نبقى بقدر الامكان. طبعا في جزء وانت بتتكلم فيجي يقول لك مفهومك للحضاره، فانا بقيت بفهمه بالطريقه دي. اجي اقول الحضاره هو اول حاجه علم، تاني حاجه بشر، تالت حاجه مقومات، رابع حاجه استقرار واداره، ثم بعد كده الحضاره ما بتتسلفش. يعني ايه ما بتتسلفش؟ يعني مش معقوله اللي جم بنوا الحضاره المصريه يجي يقول لك انا اصلا كنت في الهند، طب وليه سلفتها لي وجيت بنيتها في مصر؟ ويجي ناس يقولوا لك اليهود، هو اليهود كان مجتمع متكامل مستقر على عبر سنين؟ ده الحضاره المصريه عشان تبنيها تراكميه الموضوع ممكن يبقى 5000 وممكن يبقى 50000، محدش عارف فينا هل تراكميتها جايه منين. هل ممكن يبقى اللي عاملها في السنغال ولا عاملها حتى في السودان؟ لا، اللي اتبنى في مصر هي دي الحضاره المصريه اللي انت بتدور على حقوقها، واللي اتبنى في اليمن هي دي الحضاره اليمنيه اللي اتبنت في امورها، وكل واحده ليهم الاحترام بتاعهم والقيمه بتاعتهم. فاللي بيحصل في امريكا النهارده في الحضاره الامريكيه هي اللي بيبنى جوه امريكا. طب هي امريكا الناس بتاخد بقى الافكار بتاعتها ماشي، بس مثلا اللي بيحصل في الخليج ده هل نقدر نعتبره حضاره؟ معلش مع احترامنا لقطر يعني. هل لو الكهرباء اتقطعت والشعب هيعرف يبنيها؟ هل الريسورسز اللي موجوده؟ لا، هي بتوظف العلم والخبرات الاخرى لتوقيت ما لزمن ما، بس ما تقدرش تقول انها حضاره متاصله مستدامه. وده اللي موجود في الامارات، وده اللي موجود في حتت كتير. احتمال بعد فتره
ان هم يبتدوا ينتجوا حضاره، هذا لا ينكر، بس لازم برضو يتوفر عندهم العلم المبتدع لمبررات وجودهم هم، بطاقة البشر بتاعتهم هم، لزمن يتعدى الزمن. فاللي كانوا في امريكا سنه 1717 ما كانش عندهم حضاره، ولحد النهارده ما عندهمش حضاره، هم عندهم مظاهر الحضاره، بس ممكن يتسموا حضاره سنه 2500 بس. فده اللي احنا دايما ايه عايزين نبتدي نفكر فيها ونتكلم بهدوء من غير ما نتشنج. بتقول الكلام ده للامريكان، دي اكسبت الارجيومنت بتاعتك، ما حدش بيعترض، بس انت بتكلمه هادي على فكره، مش متشنج يعني. طيب هنعمل ايه يا عمر؟ حد عايز يقترح نعمل ايه؟ هل هتبقى حكايات، ولا في الاخر هيطلع منتج من اللي احنا بنعمله؟ سؤال، سؤال يا جماعه، محدش بيرد ليه؟ اسامه انت موجود؟ السلام عليكم، ازيك يا دكتور؟ ازيك يا اسامه؟ أنا شفتك الله دلوقتي. يخليك يا دكتور، وحشنا والله. انت حضرت من امتى يا اسامه؟ انا والله يعني كده من ساعه الا ربع يا دكتور. طيب بايعني يا اسامه، محدش راضي يشتغل، محدش راضي يتجاوب. لا يا دكتور، ازاي احنا مستمعين ومستمتعين. الله يخليك. وانا شايف يا دكتور، يعني اولا انا برحب بكل الحاضرين، واحنا كلنا بنستفيد من حضرتك ونتعلم من حضرتك. سيبني من وانا شايف يا حضرتك، دكتور يعني عرف نفسك الاول يا اسامه للمجموع. اه يعني ايه؟ انا اخوكم في يعني احنا الله. عندنا يعني ايه، محمد نجار ما قالش هو اكتر من ان هو طلع قال لك 1492، بس ما قالش هو مين. لكن احمد عرف نفسه، وايمان عرفت نفسها، والدكتور اسامه يعني استاذنا في جامعه طنطا، وانت يا اسامه عرف نفسك، اتفضل. انا مع حضراتكم. انا اخوكم في الله اسامه سيد سالم. انا مرشد سياحي وباحث في التراث، وتلميذ ما زلت في محراب العلم بتعلم. وكان الشرف ليا طبعا. الدكتور أحمد هو مشرف على الرسالة، وإن شاء الله بإذن الله تعالى أكون تحت يعني عند حسن ظن حضرته. أنا بقول يا دكتور بكل بساطة، يعني في مثل بيقول فقد الشيء لا يعطيه. أنا عشان أنا بتكلم على حضارة لازم أعرف قيمة الشيء اللي أنا بتكلم عليه. وزي ما حضرتك بدأت بسلسلة الدكتور جمال حمدان، وانا حاليا بقرا فيها، وفعلا انا شعرت ان انا جاهل ولم اتعلم ولم اعرف شيء عن مصر قبل ان اقرا هذه السلسله البديعه. وكل ما قرات فيها يا دكتور احمد وازددت تمسكا وفخرا بهذه الحضاره. احنا للاسف الشديد في مصر، يعني الا من رحم ربي، بنتعامل مع هذه الحضاره هي مجموعه، يعني هي مجموعه احجار بنوها الفراعنه زمان، وخلاص احنا بناكل منهم عيش بقى اليومين دول. طيب السؤال، السياحه بتيجي. انت غلطت دلوقتي، وعارف انا الغلطه العقائديه اللي قلتها. ايه طبعا الغلطه هو ما فيش حاجه اسمها العقائديه؟ العصر الفرعوني. ايوه، يبقى مفيش حاجه حاجه اسمها اسمها العصر فراعنه. الفرعوني. ايوه، المصريين وضح القدماء. بقى الجزء تمام. العقائدي عشان ما حدش يعدي على حد. لا لا، تمام. احنا ليه طبعا في مفيش التاريخ حاجه اسمها بتاعنا فراعنه؟ ما فيش حاجه اسمها العصر الفرعوني او فرعون، وهي صفه، ولكن هو العصر المصري القديم. ايوه. ولو قرانا برضو في سلسله الدكتور جمال حمدان هنعرف الكثير عن اصل الشعب المصري وازاي تكون، وهنعرف ان هو ازاي شعب اصيل ومتمسك بمكانه. وطبعا الموقع الجغرافي لمصر خدم الشعب المصري، لانه كان ليه حدود طبيعيه لم تسمح بهجرات خارجيه، وحتى اللي جه من الخارج وهجرات دخلت الى مصر ذابت في مصر. والدكتور جمال حمدان قال برضو حاجه عجبتني قوي. قال اذا كانوا العرب مثلا عربوا مصر دينيا، فان مصر قد مصرتهم حضاريا. وده بيدل على عراقه الشعب المصري. فانا بقول يا دكتور يعني لازم انا اعرف قيمه هذه الحضاره، وعلى الاقل يعني اضعف الايمان انا حدي الفكره دي والرؤيه دي لاطفالي، لبناتي اللي معايا، يعرفوا قيمه بلدهم وقيمه الحضاره. طبعا انا ما بتكلمش برضو على الحضاره المصريه، يعني الحضارات الكبيره هنلاقيها طلعت من عندنا، سواء من اليمن او من العراق او من الشام.
هي أكبر حضارات أضاءت العالم كله، فللأسف العالم كله بيستفيد منها، وإحنا أصحاب هذه الحضارة بيضيع حقنا فيها. طيب. وأنا ببقى يعني أثناء شغلي وعملي كمرشد سياحي أنا بشوف في عيون السائحين وهم من بيسألوا إزاي الحضارة دي نشأت وهي راحت فين وإزاي بدأت. زي ما قلت حضرتك أكيد في حاجات كتير إحنا ما نعرفهاش، وعلى أساسها لازم يبقى في علم السيفلايزولوجي عشان يعرف لنا الحضارة دي بدأت إزاي زي ما حضرتك شرحت. آسف على الإطالة يا دكتور أحمد، فينا احنا ولكن أنا بس. سعيد بحضرتك وبكل الجماعة الحاضرين. السيفلايزولوجي مش احنا بس، احنا كل السيفلايزولوجي الحضارات لكل حضاره تدور على الامر بتاعها. طيب طبعا. خلينا يعني عايزين نطلع بحاجه ايجابيه. اولا طبعا في ميثاق اجتهدنا فيه في حضاره، نفس الناس تمضيه بس ما حدش بيقراه وما حدش بيبذل مجهود انه يشوف. ويعني عمر ممكن يشيره، بس انا هبعت يعني هعرض لكم يمكن فيديو بيتكلم عليه، يبقى حاجه برضو تقرب المسافه، واحنا بنتكلم على كل الحضارات فيها، بس تقرب المسافه شويه. وفي فيديو بيتكلم على زي ما تقول ممر التنميه والتعمير، بس الخطوات اللي كانت تمت في بناة حضاره في مرحله ما. يعني عايز اعرض ده واعرض ده عشان برضو نطار القعده، او يعني نخليها ما تبقاش كده شويه، ويمكن دي تستنطق اللي مش راضيين يتكلموا. يعني في ناس انا بس عايز اوقف ده. We belong to a great civilization that goes back for thousands of أنا years. مش عارف هو بيفتح فين، انا عايز يفتحه ويبان. طب دقيقة واحدة كده. انتوا We سامعين حاجة؟ belong to a great civilization. حضرتك شير الشاشة يا دكتور. ها؟ حضرتك اعمل شير للشاشة. أنا عارف، بس انتوا سامعين حاجة ولا كنتوا سامعين الصوت طيب ماشي، أهم حاجة تبقوا سامعين الصوت. طيب دقيقة واحدة كده بقى، أشيل ده شات، ثواني كده الجزء الشات ده مسحته، بعدين أعمل شير كده. وفين ده الفيديو؟ لا ده باوربوينت أهو. ماشي، بس أنا عايز أعمل الأول فين الساوند عشان يبقى سامعينه لما أشيره. في حتة هنا بتبقى بتديني إن أنا أقدر أشير الصوت في الثلاث نقط. فين الثلاث نقط؟ حضرتك لما تعمل شير قول له شير ساوند. اول ما تقول له شير سكرين هتلاقي تحت خالص شير ساوند. طيب ادي شير اهو. فين بقى الشير ساوند دي فين؟ تحت خالص، سطر تحت. في وايت، في رياكشن، في كذا، مش مفيش حاجه طالعه في حكايه الساوند دي. يمكن هو مشغل لوحده. اشغله واشوف اهو. خلاص لقيته قبل ما اشغله. دقيقه واحده. فين الشير ساوند؟ تمام. طيب دي بقى من الاول. We belong to a great civilization that goes back for thousands of years. But a part of it has been looted by parties who are exploiting our heritage and are refusing to even discuss our moral and materials rights in it. However, no matter how long it takes, our rights will reveal. And this is why we have launched the Universal Declaration of Civilization Rights. And we will make a case at the United Nations until the world recognizes our rights and the rights of all nations similar to us. A declaration that establishes our rights from those benefiting from our heritage and ancient civilization. We need your support. Click on the link below the video to sign the Universal Declaration of Civilization Rights. Because this is your rights and your nation's rights. عايز ابعت لكم اللينك اللي هو بيتكلم على الموضوع ده. دي كده دعوة بسيطة وفي لينك، اقروها الأول. مش بقول لك تمضي غير لما تقراها وتشوفها بهدوء وتشوف تستحق أو لا. أنت عندك اللينك ده يا عمر مش كده؟ ايوه يا دكتور، موجود في الشات دلوقتي، حطيته. حطيته؟ تمام. الناس ممكن تدخل
تعمل له شيرنج، ويبقى الموضوع يعني حاجة كده. في حاجة تانية برضو كنت عايز أفرجها لكم، بتبين إن إيه، في خطوات تمت، بس الخطوات اللي تمت دي عايزة لسه مجهود تاني نبص فيه، مراجعة. بس الناس اللي كونوا الموضوع ده، أنت بتحاول إنك أنت إيه، تستعيدهم بصورة أو بأخرى. فأنا هشير دلوقتي برضو حاجة تانية، الحالة دي. تمام.
هو ايه الهدف كان من الفيديو ده؟ احنا كنا بنوثق كل سنة، وكل سنة بنحاول نبني لاير على اللاير اللي قبليه. فاحنا ما بنتكلمش مثلا على، لا، على الاقل في 500 فرد هم اللي عملوا الشغل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده الواحد سافر، بعد كده الواحد بعد، ساب الجامعة. بس النهارده بقيت بسأل نفسي سؤال مع المنتج اللي موجود النهارده، مع المعاناة اللي احنا بنعانيها، هل كان بناء ما تم بناؤه ولا بنات الناس في مسابقات بقى حصلت، في حاجات تانية حصلت؟ فقلت احنا لازم نوثق الكلام ده في كتاب. فده كتاب بنات حضارة اللي انا النهارده عايز اوثقه، بس عايز اوثقه من ناس اوريدي عصروا الموضوع، وناس تانية تديله انرجي مختلف. هل بقى عندكم استعداد ولا ما عندكمش استعداد؟ ده هو ده اللي انا كنت بسأله، وبحاول دلوقتي اتعامل فيه مع الجميع. ده كان الهدف. انا ما حبيتش احط سيناريو، بس انا احبطت شويه لعدم التفاعل. انت لو في الاخر هتطلع تقول والله احنا انبسطنا بالكلمتين، والله احنا زهقنا من الكلمتين، هو الراجل ما قالناش حاجه مفيده، لا انا ما اعرفش انطباعك هيبقى ايه. بس بدون ما يبقى في تفاعل مش هنوصل لحاجه. وبالتالي اللي انا بقترحه كالاتي، زي ما كنت بعمل زمان. الفيديو موجود عند مين؟ عند الباشمهندس عمر. هو هيبعته لنا جميعا. اللي ما اتكلموش النهارده او اللي هيحضروا المره الجايه، هيبقى بدايتها كل واحد هيحط في 1 بيج هاف باراجراف، هو اللي هيتكلم يقول هل بناة الحضاره دي هتبقى ليها مستقبل ولا لا، بيكم ومعكم. في الاخر فضل 2، في الاخر فضل 5. يعني مش العدد، مش الكم، الكيف اللي هيلتزم، اللي هيبقى موجود اللقاء الجاي، اللي هو ان شاء الله يبقى يوم الاحد في نفس التوقيت قدر الامكان. اي نعم انا في وقت اسافر امريكا هيبقى صعب، بس خلينا الحد الجاي لو ربنا ادانا عمر الساعه 6:30 بالتجربه زي ما انا بطرحها، وعمر ممكن يكتبها بالتقصير على بال ما يفك الفيديو ويبعته للناس. في ناس ما حضرتش النهارده، برضه متاح اللي ما حضرش انه يحضر ويكتب الوان بيج بتاعته او الهاف بيج بتاعته في تصوراته ورؤيته، وتبقى دي جزء من الاستدامه لفكره فينتج عنها بناة الحضارة. دون ذلك أنا أشكركم أنكم استحملتوني، وهنكتفي بأنه كان لقاء وتم. لو استمرينا وحصل استدامة هيبقى فيه برضو إن شاء الله الشهادات، ويبقى كل واحد بيتكلم على أنه هو بناة الحضارة وأبعاده إزاي وأموره إزاي. أنا بشكركم مرة تانية، وبشكر عمر، والوحدة وحدتك أنت اللي بتديرها في معهد حضارة، فشوف لها آلية وكيفية. فدايما بقول النية عايزة آلية وكيفية عشان يتحقق منها المردود. مرة ثانية بشكرك. الف شكر يا دكتور، الف الف شكر جزاكم لكل الله الحاضرين. خير. ممكن يا عمر تصورهم جميعا بالصور دي، فتبقى في صورة جماعية جمعتنا، بس محدش فيهم لا بيتكلم ولا بينطق غير كده. وإيمان، يعطيك العافية يا دكتور. الله يخليك يا إيمان. إيمان عايزين نتواصل يا إيمان. كل أكيد أعمل لك إضافة على الفيس دكتور. طيب، وكل الكونتاكتس دلوقتي برضو عند عمر لو أي حد حب يتواصل. عايز أعرف كل واحد يعني إيه، يعني وصلت له إيه من اللي إحنا فيه ده، عشان يبقى في حدوتة نقدر نكملها مع بعض إن شاء الله. تمام. تمام نورت يا دكتور. عمر، انا وانت واسامه بس اللي طلعنا. يا اللي فندم عايز كلنا يطمن. كلنا جنب سيادتك يا فندم، لما منتظرين تطلع في الصورة، لما تطلع ولا؟ الإشارة يعني. طيب. ماشي، انت صورهم على الصفحتين يا عمر، وبعد كده ايه نشكرهم مرة تانية، ويبقى لنا لقاءات ان شاء الله. تمام يا دكتور، حد حابب يفتح الكاميرا؟ حد ليه اي حاجة عايز يقولها؟ شكرا. شكرا جزيلا. جزاكم الله خير. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. وبركاته. السلام عليكم.